السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. أنا محمود عبد العظيم، وبإذن الله تعالى هنشرح النهاردة خلاصة لعملي مادة أساسيات محاصيل. طبعا مادة أساسيات محاصيل متقسمة عندك لجزئين: جزء الإنتاج، تمام، وده اللي هنبتدي فيه، وجزء التربية. طيب عشان تعرف بس الخلاصة ماشية ازاي. الخلاصة عندك ايه؟ الفيديو طبعا متقسم أكتر من حاجة. يعني انت عندك دلوقتي الخلاصة احنا ماشيينها كده بنظام وصيغة، بإذن الله تعالى هتعجبك، مختلفة جدا عن أي نظام شرح تاني. فأول حاجة هنتبع اللي هو نظام الشرح ده، تمام. بتقسم بعد كده جزء الأسئلة، وخصوصا المسائل اللي في جزء الإنتاج محلولة، وفي أسئلة هتنزل PDF أو وورد يعني محلولة ذات نفسها على جزء الإنتاج. والتربية هنحل الأسئلة اللي موجودة في كتاب الجامعة، تمام. طيب انت دلوقتي عندك الخلاصة دي. انا دلوقتي واحد داخل خلاصة، طب انا هستفاد ايه؟ قال لك اول حاجة، انت لو خلاص الدنيا معاك بايظة، فالخلاصة بإذن الله تعالى هتلم لك الدنيا جدا. طب انت الدنيا معاك تمام، انت تقدر انك تستفاد من الأسئلة، تقدر تستفاد من الشرح على حسب الحاجة اللي انت عايزها بالظبط. فالفيديو كده كده متقسم، فشوف افضل حاجة وابدأ ادخل عليه. ولكن نصيحتي ليك، بص على الشرح، شوف الطريقة عاملة ازاي، تستفاد جدا وهتراجع كمان، مش هتحتاج كمان انك تذاكر تاني، تمام. وبالنسبة ان شاء الله للدنيا معاه مخبطة، فبإذن الله تعالى الخلاصة دي تلم له الدنيا بدون مقدمات كتير. تعالى بإذن الله تعالى آه نشتغل. صلى على النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة السكشن الأول. إيه ده؟ إيه النظام ده؟ والله يا باشا، هو كل سكشن إحنا هنقسمه لأفكار، والأفكار دي هنقسمها لأسئلة. الأسئلة دي هنجاوب عليها بحيث إن إحنا نحيط السكشن، تمام. فأنت المعلومة بالنسبة لك هتتكرر أكتر من مرة. يعني أنت عندك في الفيديو ده هتلاقي شرح بطريقة الأسئلة، وعندك حل أسئلة وحل المسائل. فبإذن الله تعالى الله المستعان كده. وأول حاجة السكشن الأول كان بيتكلم على عمليات خدمة الأراضي وفوائدها. طيب، عمليات خدمة الأراضي لازم تعرف إن عمليات خدمة الأراضي في قبل. نعتذر بس عشان الواحد عنده دور برد، فنسأل الله تعالى الشفاء يعني. وعندك بعد. عمليات خدمة الأراضي في عمليات قبل وعمليات بعد الزراعة. طيب تعال نشوف كده إيه المقصود بعمليات خدمة الأراضي قبل الزراعة. عمليات خدمة الأراضي المقصود بيها قبل الزراعة، عندك عملية الحل، عملية الحل، عملية التمشيط، التسحيب، التقسيط، الترويج، تبتين وتخطيط. طيب ايه اللي احنا هناخده؟ اللي احنا هناخده النهارده هو الحل، ده اللي احنا هناخد عليه بشكل كبير. والتمشيط والتسحيب، التسحيب قصدي. بعد كده ناخد التقسيط والترويج، التبتين والتخطيط، مش علينا معلومات دي. طيب بعد الزراعة كمل طبعا، ونوصل للخف والترقية، مقاومة الحشائش، التسميد والري والحصاد، مش علينا معلومات كتير. هننزل جزء يختصر المعلومات يعني اللي علينا في الجزء بتاع الحصاد. طيب تعالى كده نرجع للخلاصة ونشوف هي بتقول لك ما هي عملية الحرث. طيب عرف عملية الحرث. هنعرف عملية الحرث هي عملية إصالة وتفتيت لحبيبات التربة، تمام. عايزك يبقى انت مش متشتت، مش عايزك تفرق ما بين الحرث وعملية الحرث والفوائد والأهمية، لا، كل حاجة متقسمة معاك. ايه هي عملية الحرث؟ ببساطة إصالة وتفتيت حبيبات التربة لتهيئ مركب مناسب لزراعة وإنبات التقاوي. فوائد عملية الحرث كتيرة جدا، تعال نشوف من فوائد عملية الحرث. فوائد عملية الحرث يا باشا، أول حاجة عندك بسم الله الرحمن الرحيم تنظيف الأرض من الحشائش واقتراحها، تحسين تهوية التربة وتفكيك الطبقة السطحية. طيب ليه تحسين تهوية التربة؟ ما هو أنت عندك إيه؟ الإصالة بتعمل إيه؟ دخول الأكسجين، فكده بيحسن تهوية، بيعمل تفتيت. طيب في أكسجين هيأكسد المواد السامة المعدنية والعضوية، يحول لك المركبات من صورة غير موصلة لصورة موصلة. البكتيريا الهوائية هتنشط، تمام، اللي هتاخد ايه؟ اكسجين، وهتاخد غذاء النبات، هتقوم بتثبيت الازوت.
زيادة سرعة تنفس الجذور قلنا عشان فيه O2، تخلص من ثاني أكسيد الكربون الضار بالنباتات. تمام. وكمان يعني هو المفروض يأكسد كمان الأول أكسيد الكربون إن هو ده نار. تمام. فالتخلص من ثاني أكسيد الكربون أول أكسيد الكربون الحاجة الضارة جدا فيتم أكسدته. طيب، تعريف الآفات والحشرات. تعريض الآفات والحشرات للظروف الجوية والأعداء الطبيعية من الحشرات النافعة. طبعا دفن بقايا المحاصيل السابقة بالأرض وإعادة تحسين بناء الأرض ودفن الأسمدة بالرفع. دي من أهم فوائد عملية الحد. طيب، تعال نرجع ونشوف إيه هي فوائد عملية الحد. خلاص قلناها. طيب، ميعاد إجراء عملية الحد لما بتكون نسبة الاستخلاص وصلت من 50 ل60% بعمل عملية الحد. تمام. طيب، دي كده المعلومة خلاص خلصت. هنضيف عليها حاجة. أعرف منين يعني إن نسبة الاستخلاص وصلت كده؟ قالك لو عندك مثلا أكتر حاجة تجيب مثلا عصاية تحطها في التربة. تمام. فلما بتبدأ تطلع تبدأ التربة مش عليها عوالق، يبدأ العصاية مش عليها عوالق ولا حاجة. مثلا لو انت عندك حفار ماشي في التربة. تمام. لو انت مثلا عندك الحفار وانواع الحفارات طبعا هناخدها بالتفاصيل. انت عندك وعصا في التربة يتكون فيها اي بقايا من الطين. يكون مظاهر بحالة خط في الأرض في حالة زوال المحيطات، يعني كون كتل طين على ساحل المحيطات الرطوبة هنا مرتفعة. طب لو ساحل المحيطات مش عارف يمشي في قلاقيل يبقى الرطوبة منخفضة. تمام. دي من أهم الحاجات يعني اللي تعرفها أو تحكم بيها على نسبة الاستخلاص يعني. تمام. مع جفاف سطح التربة وجود شكوك قليلة رأي. دي الحاجات اللي بحكم فيها على نسبة الاستخلاص. تمام يا معلم. نرجع تاني للخلاصة. خلاص كده فوائد وميعاد إجراء عملية الحمل. تعالى بقى نفرق ما بين عملية التمشيط وعملية التسعير. طيب، أول حاجة عملية التمشيط ما هي؟ قالك التمشيط هي عملية تفتيت وتجزيء لحبيبات التربة. انت عندك الحبيبات دي تكون كتيرة، ففي عملية التمشيط بتبدأ ان هي تفتتها. تمام. وبتنعم حبيبات التربة. طب واحد يقول لك الكلام ده ما بيحصلش في مصر. ليه؟ لأن الآلات بتاعت عملية التمشيط غالية، فلعدم توافر الأمشاط فما بنعملش عملية التمشيط دي وبنستبدلها بعملية التسحيف. واحد يقول لك تعالى نشوف ايه عملية التسحيف. كبر القلم كده شوية. ايه عملية التسحيف؟ قال لك كبس جزئي. هي عملية كبس جزئي وضم وتنعيم حبيبات التربة. طيب، هدف ان انا اهيئ مرقد مناسب. ممكن تكتب هنا مرقد مناسب للانبات. وايه تاني؟ قال لك كمان اكسر القلاقيل. تكسير القلاقيل. هدف كمان ان انا اعمل تكسير للقلاقيل. تكسير للقلاقيل المتكونة عندي. طبعا عملية ان انت عندك التسحيف ممكن يتم من خلال الزحافة. طيب، التسحيف طبعا ممكن يكون على حسب حالة الأرض. يعني مثلا ممكن تعمل تسحيف مرة أو مرتين. طيب، لو انت عملت من مرة ل3 مرات فأول حاجة بيسمى ايه؟ فك. بعد كده ثاني. بعد كده تتليد. دي يعني المرات اللي أنا بعملها. طبعا في مسائل على الجزء ده، خلي المسائل كلها في مقطع معين من الفيديو هيبقى متقسم عندك. طيب، كده انت خدت معلومات كبيرة جدا عن السكشن الأول. تفاصيل ممكن ترجع للكتاب. احنا خدنا أهم المعلومات وأهم الأجزاء اللي تخص السكشن الأول. آخر حاجة هنتكلم على أنواع الحفارات المستخدمة. طبعا الكتاب موسعها بشكل كبير يعني تفاصيل، ولكن احنا زي ما قلنا هي اسمها الخلاصة. عايزين نلم الكلام ده، فهعرض لك دلوقتي صور هنلم فيها انواع الحفارات واستخدام كل واحد فيهم بحيث تيجي في الامتحان تقدر تفرق ما بينهم باذن الله تعالى. يلا يا شباب تعالى نكمل انواع الحفارات. تعالى كده يا باشا نشوف اول نوع. طيب، اول حاجه يا باشا بغض النظر عن الخط احنا ممثلين ومجمعين الدنيا كده ان شاء الله تبقى تمام. اول حاجه عندك المحاريض الحفاره.
طيب المحاريق الحفارة دي مالها؟ قال لك المحاريق الحفارة، اتمنى تكون شايف، اتمنى تكون شايف. المحاريق الحفارة أكثر الأنواع شيوعا في مصر، تعمل على إصرار حبيبات التربة، مش بتقلبها، يعني مش بتقلب الأجزاء السطحية لأسفل والكلام ده، هي بس بتفتت أجزاء سطح التربة، منها البلدي والأفرنجي. عدد الأسرعة بتاعتها من 5 ل 13 سلاح، عمق الحلق من 15 ل 20. عندك المحلات الأفرنجي 3 أنواع. سلاح رجل البطة ده بيستخدم لما بتكون حشائش كتير، يبقى لو حشائش كتير وبقايا محاصيل في التربة كتير نستخدم رجل البطة. طب بالنسبة للسان العصفور ده مثلا لو العمق كبير بنستخدم لسان العصفور. وطبعا في الأراضي الخالية من الحشائش، وذو الطرفين لو الأراضي الصلبة، حالة الأراضي الصلبة. ده بالنسبة يا باشا للمحاريق للمحاوط الحفار. تعال نتكلم بقى على القلاب. القلاب يا عم الحاج، يقول لك القلاب في منه مطرحي وقرصي. طيب القلاب بالعقل بيفكك التربة لما يكون شايف، تمام كده شايف، بتفكك التربة مع دفن بقايا الطبقة العلوية أسفل سطح التربة، فبينقل سطح التربة إلى باطن الأرض. بستخدمه في الأراضي الطينية المالحة، تمام، الأراضي الطينية المالحة. طيب طب إيه عيوبه؟ قال لك التكاليف بتاعته عالية، بيحتاج آلات عشان تعمل تسوية لأن هو بيعمل تقليب، فتكلفه عالية وبيحتاج آلات لعملية التسوية. طيب منه بقى المطرح القرصي، أهم حاجة تعرف استخدامه فيه. هو بيعمل على تغطية بقايا المحصول السابق، تمام، ودفن السماد العضوي، ما قلناش حاجة عليه. طيب وبيستخدم في التربة طينية أو صفراء خالية من الأملاح، ويفضل استعماله في التربة المتماسكة أو شديدة التناسل. ما بستخدموش في التربة الغير متماسكة أو التربة الجافة أو الرملية. تربة طينية صفراء خالية من الأملاح، ويفضل استعماله في التربة المتماسكة أو شديدة التماسك، لا يصلح في التربة الغير متماسكة أو التربة الجافة الرملية. طبعا اللي ما ينطبقش على المطرحي القلابي ينطبق على المطرحي القرصي. فانت عندك كده لو هتيجي تستخدم المطرحي القرصي هنشوف بيستعمل ايه. قال لك تلاقيه بيستعمل في الأراضي اللزجة وخاصة الطينية، في التربة الصلبة والجافة، في الأراضي اللي بيقصر بها الأحجار أو اللي بيقصر بها جذور عميقة. تمام. نوع تاني من المحاريط، عندك المحاريط الدورانية، أشبه بالمحاريط الحفارة إلا أنه بينتج مركز أكثر تحببا ونعوما، وعنده أكتر إيه من زراح. محاريط اللي بتبقى تحت سطح التربة نوع من محاريط الحفارة، بيستخدم بتفكيك التربة على عمق كبير، وبيكسر طبقة صدماء ويصل عمقه إلى 50 ل 90 سم، تمام، وما يستعملوش كتير، تمام، يعني مرة كل 3 سنين ولا حاجة. ليه؟ لأن هو بيكسر لي طبقة صدماء، تمام. ده كده أنواع المحاريط بشكل مختصر، واستخدام ليها طبعا إن هي مهمة جدا. كده يا شباب إن شاء الله يعني نكون شرحنا الجزء الخاص بالسكشن الأول بأهم المعلومات فيه، أو أهم المعلومات اللي تخصه بشكل مختصر وسريع. تعالى نتكلم بقى على السكشن التاني. في السكشن التاني برضه نفس الكلام، أنا مقسمهولك بأفكار بأهم المعلومات المهمة جدا، تمام، اللي يعتبر جاية السكشن كله، تمام. تقدر ترجع برضه لو في تفاصيل احنا ما قلناهاش طبعا للكتاب الإلكتروني. السؤال الأول، ايه أهمية عملية تسوية الأرض بالنسبة للمزارع؟ ليه يعني ليه المزارع أو المربي بيعمل تسوية الأرض؟ الأرض عندك كده مثلا أرض ممكن تقعد تشوفها مستوى بس هي متكونش مستوية، طبعا بالنسبة لسريان الماء وإلى ما. طيب الأرض مهمة تبقى مستوية ليه؟ لأن الأرض لو مش مستوية هيبقى في مكان عالي عن مكان تاني. طب ايه اللي هيحصل يعني؟ قال لك هيحصل مشكلة. أصل لو في مكان عالي فالأرض ايه؟ الماء مش هيوصل، فيحصل له ايه؟ يحصل النبات ده ممكن يموت أو يملح. طب لو في الأراضي المنخفضة هيحصل لها غمر لكميات ماء كتير، هيحصل لها تعفن. فعشان كده دي مشكلة بيقابلها المزارع، فلازم تكون طبعا الأرض مستوية، بديهي جدا يعني. كده عشان كده الأرض لازم تكون مستوية، تمام. إن أنت عندك وجود ارتفاعات وانخفاضات بالأرض بيؤدي ليها إلى مشاكل. طب المشاكل دي هتؤدي إلى خسائر
في كمية المحصول. ما انت تخيل في جاي تقاوي برقم، تمام، وتزرعه في أرض غير مستوية، تحمل حاجة زي كده عشان انت مش عايز تعمل تسوية أراضي ولا تصرف عليها، خسائر في كمية المحصول، يطلع لك إنتاج كويس وخسائر كمان فيما بعد. طيب ده بالنسبة للسؤال ده. السؤال التاني بيقول لك ايه أسباب عملية تسوية الأراضي؟ يعني طب ماشي أنا معاك، طب ليه بتعمل عدم أسباب، ليه بيحصل أو ايه حاجات اللي بتؤدي لعملية تسوية الأرض؟ يعني قال لك كالآتي: إنك تكون عندك الأرض دي أرض ايه؟ بور. يعني ايه أرض بور؟ يعني أرض بتزرع منذ فترة كبيرة، أرض ما زرعتش منذ فترة كبيرة. تخيل بقى عوامل التعالية والتسميد والكلام ده كله، يبقى الأراضي فيها حتت مرتفعة، في حتت منخفضة، تمام. أو إيه تاني؟ لو الأرض عندك أرض جور، تمام. يعني إيه أرض جور؟ آسف، أرض بكر. أرض بكر، الأرض البكر هي الأرض اللي التي لا بتزرع من قبل، فبحتاج برضو إن أنا أعمل لها عملية التسوية. طيب طب ليه برضو بعمل تسوية؟ قال لك العوامل التعالية. عوامل التعالية بتأثر على تسوية الأرض: إضافة أسمدة خضراء. تكرار إضافة الأسمدة الخضراء بيؤثر عندي. تكرار لعمليات قمي والبطون الحقلية برضو نفس الكلام، بتأثر عليا في تسوية الأرض. طيب ايه الحاجات اللي انا اشوفها اقول ان الارض بتاعتي محتاجة عملية التسوية؟ قال لك مثلا ايه؟ تسهيل الاملاح في الاماكن المرتفعة. شايف كده ان ايه؟ ان انت عندك اماكن مرتفعة الاملاح فيها ايه؟ تسهيل الاملاح بها، يعني حتة نسبة الوصول للمياه ليها قليل جدا. انخفاض نسبة الانبات في مناطق معينة، تمام. صعوبة تخطيط الارض، مش عارف اخطط الارض بتاعتي. صعوبة الري وعدم توزيع الماء، الماء لما بيجري مش بيجري بانتظام. طيب تسوية الأرض يا شباب بتتم منين؟ بالعقل كده. أنت عندك أرض أهو، بتتم مثلا الحتة دي مرتفعة عن الحتة دي، بتاخد من العالي تنقل للإيه؟ للمنخفض، بس كده. طيب طول المستعملة تسوية الأرض اللي عندك طريقة التقسيط، ودي مش في وجود مية، وطريقة الترويض، ودي في وجود إيه؟ مية. واحد يقول لك بس الكلام اللي احنا قلناه ده مش دقيق، وفعلا مش دقيق بجنيه خالص. ليه بقى؟ ان انت عندك التقسيم والترويض بيتم عند ايه؟ عند شرط معين. التقسيم بيتم لما يكون الارض في وجود ماء عالي، بس امتى؟ لما يكون الفرق ما بين المرتفعات والانخفاضات. انت عندك اهو، نفترض ان دي ارض مثلا، دي حته مرتفعه، دي حته منخفضه مثلا، تمام. ليه؟ لما يكون الفرق ما بين المرتفعات والانخفاضات اكبر من 10 سنتيمتر، ففي الحالة دي بستخدم التقسيط. طيب واحد يقول لك يا محمود آلات التقسيط، قال لك الصبية بلدية. تعالى برضو ايه، يكون الكلام واضح بالنسبة لك هنا. انا بحاول الم لك دي بيتم التقسيط او بنقل الصرف من المناطق المرتفعة للمناطق المنخفضة. امتى؟ لما يكون الفرق بين المرتفعات والمنخفضات يزيد عن 10 سنتيمتر. طبعا من الآلات المستخدمة في التقسيط عندك الصبية بلدية والصبية قلابة والصبية ذات عجل. واحد يقول لك كل واحدة فيهم ايه؟ ليهم استخدام. ايه استخدامهم؟ انت عندك القصبية البلدية والقلابة العادية عادي جدا. القصبية ذات عدل بستخدمها في حالة نقل الطول مسافات بعيدة، كان ذات عدل. طب آلة التسوية ذات الإطار الطويل في التسوية النهائية في المساحات الصغيرة، مساحات تكون صغيرة. سلاح التسوية المعلق عند نقل التراب لمسافة ما تزيدش عن 70 سنتيمتر. تقصير يا جماعة من العمليات المجهدة، خاصة لو أنا بستخدمها بالقصبية البلدية، وبتحتاج عمالة قوية جدا برضه مكلفة. طب إيه عيوبها؟ تعمل قشط للطبقة العلوية من الأرض، ودي طبعا بتؤدي لإيه؟ بتؤدي إن هي بتقلل من خصوبة التربة، بتقلل خصوبة التربة. هي بتحافظ على المية، بس هي بتقلل خصوبة التربة، تمام؟ يبقى عملية من عيوبها إن هي عملية مجهدة وصعبة، عملية لا مجهدة وصعبة، وكمان بتنشيط الطبقة السطحية من خصوبة التربة. المميزات إن هي بتحافظ على استهلاك الماء وتسوية سطحي التربة. تاني حاجة هي الترويض.
يقول لك طب امتى الترويض بيتم؟ عكس بقى التقسيط لما تكون المسافة ما بين المرتفعات والمنخفضات قال لك ايه أقل من 10 سنتيمتر، يعني مثلا تكون 9 تكون 5، بعمل عملية الترويض. والترويض بوجود ايه؟ مية، بستخدمه بالغواط. طيب ايه مميزاته؟ قال لك العكس بقى، هو بيحافظ على خصوبة التربة، بيحافظ عليها، لكن بيعمل استهلاك للماء. وبرضه نفس الكلام، هي عملية مش سهلة، عملية صعبة. وكمان بيعمل على فقد العناصر، فقد ايه؟ العناصر خلال عملية ايه؟ خلال عملية الغسيل. ولا كمان مش في تربة مش في مية، يبقى هيعمل لك تكوين قلقيل، في مية يعمل لك تكوين قلقيل. تشقق الأرض كمان عند حوافها رأسيا أفقيا، يعمل تشقق الأرض في حوافها، يعمل تشققات يعني الأرض من خلال المية دي بتعمل ايه؟ تحلل. طيب في عملية قبل بس ايه ما ننتقل للسكشن الجاي، في عملية اسمها عملية التلحيف. التلحيف دي هي برضو من عمليات التسوية، بس بعمل ايه؟ بنقل التراب، يبقى انا بنقل التراب من المناطق والزوايا المنخفضة تبقى في أماكن تبقى في زوايا، طبعا ما بستخدمش فيها آلات، تمام؟ لصعوبة الوصول إليها. وطبعا الطريقة دي بتتم يدويا. بس كده. طيب تعال نشوف اللي عندنا في الخلاصة تاني. ده كده المعلومات اللي تخص السكشن التاني. برضو الجزء ده عليه أسئلة وقوانين بإذن الله تعالى نذكرها من الابتداء. كان بإذن الله تعالى على السكشن التاني. قبل بقى يا باشا ما نتكلم على عمليات خدمة الأراضي بعد الزراعة من الخفر والترقيع، تمام؟ عايزين نتكلم على إيه؟ عايزين نتكلم على تقسيم الأرض. طيب هو تقسيم الأرض مهم؟ إيه أهمية يعني تقسيم الأرض بالنسبة للمزارع؟ أول حاجة تقسيم الأرض مهم ليه؟ لأن لكل محصول، إن أنت عندك لكل محصول ليه طريقة زراعة معينة، ليه طريقة زراعية معينة ومساحة معينة، يعني ببدأ إن أنا أزرع فيها المحصول. فأنت لازم تعرف إنك تقسم الأرض على حسب نوع المحصول. ودي اللي هنيجي عليها بقى في السؤال التاني، ده رقم 2. هو بيقول لك اذكر أنواع المحاصيل والفرق ما بين البتل والتبتين. برضه نفس الكلام، هنجمع الكلام في صورة كده إن شاء الله تكون بالظبط كده، تكون حاجة كده سهلة بالنسبة لنا. أنواع المحاصيل قلنا كثيفة النمو، متباعدة ومنتظمة النمو. كثيفة النمو إن أنا بزرع المحصول كثيف النمو في مجموعات أو أحواض، وهو ما يسمى بالشريحة. المحاصيل دي قمح وشعير ورز وبرسيم، محاصيل حجمها مش كبير، تمام؟ يبقى كثيفة النمو هزرعها بكثرة. أكيد المحاصيل حجمها مش هيكون كبير، لأن لو كبير هتبقى متباعدة أو منتظمة النمو، ودي محاصيل حجمها كبير بزرعها على مساحات متباعدة. طبعا ليه؟ نظرا لكبر حجمها. طب ليه برضو؟ علشان ما تعملش تزريع على بعضها، وده بيمنع من وصول الضوء. طب من أمثلتها يعمل حاجة الدول الشين، دول البلدية الرفيع، قصب والبنج. ودي هنا بقى بزرعها في حاجة اسمها حواويل، بزرعها ايه؟ في حواويل. خلاص يبقى لنا كده أنواع المحاصيل: الكثيف نمو الحجم مش كبير، قمح شعير رز وبرسيم. المتباعد ومنتظم النمو، وده من المحاصيل دول الشامية والرفيعة البلدية والقصب والبنجر. طيب عندك بقى الحوض، يحتوي على مجموعة من البطون والكن، تمام؟ الكنى والبطون تم عن طريق لف الكنى وربط البطون. ده بالنسبة للأحواض. أحواض يا جماعة كل مجموعة أحواض بنسميها شريحة. طيب كان برضو السؤال بيقول لك ايه الفرق ما بين البت والتبتين؟ عملية التبتين: البت ده تل صغير من التراب يقام بآلة البتامة محلات التخطيط بالفجاج، تمام؟ تل صغير من التراب يقام بالبتامة محلات التخطيط أو بالفجاج. التبتين إقامة بطون طولية وعرضية في الأرض. دي من العمليات طبعا ايه تخص التقسيم، تمام؟ طيب تعال نشوف السؤال التاني بيقول لك ايه.
تعالى بقى نتكلم على العوامل اللي بتوقف عليها مساحة الحوض وماذا يقصد بانحدار الأرض. حاجة مهمة جدا لازم تركز. بص، مساحة الحوض أنا بعمل إيه في مساحة الحوض؟ أول حاجة العوامل اللي بتوقف عليها. فالعوامل اللي بتوقف عليها مساحة الحوض، عندك مثلا نوع الأرض، صح ولا لأ؟ أهو نوع الأرض على كده عشان الموضوع تقدر تشوف يعني. تمام. عندك إيه؟ نوع الأرض. تمام. الأرض دي رملية ولا أرض مالحة؟ بص يا باشا، لو أنا عايز أزود كمية المية أو الأرض محتاج كمية مية كبير، أنا بعمل إيه؟ بكبر مساحة الحوض. تمام؟ أكبر مساحة الحوض، زي مثلا في الأراضي الرملية. الأراضي إيه؟ الرملية محتاج إن أنا أكبر مساحة الحوض. واحد يقول لك ليه؟ أصل هي محتاجة كمية مية وكميات كبيرة كده. عندك الأراضي الرملية. الأراضي الرملية إن هي بتحتاج كمية مية وكمية كبيرة. الأراضي الجافة بعمل إيه الكلام ده كله؟ كل الكلام ده بكبر مساحة الحوض. ليه؟ عشان هي محتاجة مياه بكمية كبيرة. تمام. درجة استواء سطح الأرض. في الأراضي الغير مستوية بينصح إيه؟ إن أنا أصغر مساحة. لو أراضي غير مستوية بتصغر المساحة عشان تتحكم إيه؟ تتحكم في الماء. تتحكم في الماء. تمام. ده بالنسبة لحجم الحوض. فأنت بتشوف الحاجة دي اللي أنا عايزها دي هحتاج إن أنا أزود المية فيها ولا أقلل المية فيها. حاجة حساسة للماء، تمام، ولا حاجة محتاجة كمية مية كبيرة. تمام. فدي مهمة جدا. أنت عندك الأراضي الرملية والأراضي الجافة، تمام، محتاجين مية كبيرة. فأنا إيه؟ هزود مساحة الحوض عشان يدخل المية بكمية كبيرة. تمام. دي حتة كده مهمة علشان بعد كده نكون وضحنا الخلاف، وكده برضو مأكد على حاجة زي كده. طيب، اذكر الطرق المستخدمة في الزراعة مع استخدام كل منها. برضو هنجمعها كده بصورة معينة ونعرضها. طرق الزراعة طبعا عارف إن في حاجتين: زراعة عفير وزراعة حراتي. لأن دي أهم حاجة الكلام ده. إيه اللي يا باشا؟ زراعة عفير وزراعة حراتي. طبعا العفير اللي بذرة جافة في أرض جافة، بعد كده هروي المية ومنها البذور، هذه البذور جول على خطوط. تمام. ده من أنواعه يعني. الحراتي بزرع في وجود ماء، وجود رطوبة، نسبة الاستحراث خاصة 50-60%. هنا عندك إيه؟ هنا عندك إن من الحالاتي في حالاتي بدور قبل وفي حالاتي بدور بعد. حالاتي على لمع، طبعا في وجود طبقة غزيرة من الماء زي الرز. القبل انت كده كده بتعمل ايه؟ ري الماء الأول. بس الفكرة إن أنت ري الماء لغاية أو وصول نسبة الاستحراث ل50-60%، حط تقاوي بعد كده الحرث والتسميد. لكن البعد أنت بتعمل إيه؟ برضه نفس الكلام، وصل نسبة التقاوي، وصل نسبة الرطوبة ل50-60% اللي هي نسبة استحراث، ثم بتعمل حرث الأرض بعد كده تحط التقاوي وتعمل عملية إيه؟ التسميد. لكن العفير أنت آخر حاجة بتعملها الري. يعني أنت أول بتحرث، تسريب، لف الكنرة، بطول، وضع تقاوي، وآخر حاجة الري. فمثلا لو الأراضي عندك أراضي إيه؟ بيها حشائش، فيفضل بيها إن أنا أستخدم زراعة الحراتي. واحد يقول لك ليه؟ لأن أنا بروي، فلما أروي الحشائش هتطلع، أبدأ إن أنا إيه؟ أخلص عليها بدري بدري عن الزراعة العفيف. فبستخدم الزراعة الحراتي كده. تمام. ده كده يعني الجزء اللي احنا اتكلمنا عليه من أنواع الزراعة: عقير وحراتي، من أهم الحاجات اللي تخص. في طريقة يا شباب اسمها طريقة التدويس، يعني بتغرس العقد بالقدم في الأرض، باينة من اسمها. طيب تعالى بقى نتكلم على كمية التقاوي كده. كمية التقاوي بتتوقف على أكتر من حاجة. تعالى نتكلم عنها. عايز أضيف بس معاكم حاجة قبل ما أتكلم على كمية التقاوي والعوامل اللي بتوقف عليها.
ان انت عندك في الزراعة الحراتي بفضلها في ايه؟ قال لك بفضلها مثلا في الاراضي اللي بتكون غير مستوية. تمام. او في في حالة عدم توافر الماء. طبعا عند الزراعة في حالة توافر الماء. عند الزراعة في المواعيد المناسبة، لما بزرع في المواعيد المناسبة في الأراضي الغير مستوية قلناها، وكمان في الأراضي الطينية والأراضي الخالية من الأملاح. لو كانت الزراعة متأخرة أو مبكرة فأنا بلجأ للزراعة بالعافية. بلجأ للزراعة إيه؟ بالعافية. تعالى كده نكبر. حجم التقاوي بقى، والله هو كمية التقاوي دي بتتوقف على أكتر من حاجة. يعني لو الحاجة دي مضرة، لو الحاجة دي يعني مش أحسن حاجة، أو الغير ملائمة، أو في ظروف، لو أنت مثلا نتكلم على ظروف غير معتدلة، سواء أي حاجة بقى، درجة حرارة، أرض، أنت معاك الكلمة المفتاحية، ظروف غير معتدلة. لو كانت الظروف غير معتدلة، فمثلا عندك لو الأرض طينية هتعمل إيه في التقاوي؟ عندك هزود أو أحط المعدل المناسب. طب لو كانت الأرض ملحية أو أرض رملية، الرملية هعمل لك إيه؟ قال لك هزود نسبة التقاوي. طيب لو كان مثلا بكوري، لو المحصول بكوري هزرع المعدل المناسب. لو نجيلي هيستنفذ عناصر فزود نسبة التقاوي. درجة الحرارة لو معتدلة تقاوي كويس، لو مختلفة فأنا هزود نسبة التقاوي تحسبا يعني. ميعاد الزراعة لو اتأخر بزود معدل التقاوي، لو في الميعاد المناسب بزرع المعدل المناسب للتقاوي. بص يا شباب، آخر حاجة بقى انحدار الأرض. انحدار الأرض ممكن بيكون هو إيه؟ قالك هو العامل المحدد ليه؟ العامل المحدد العامل المحدد لنظام توزيع الماء. يبقى ان انت عندك انحدار الارض هو العامل المحدد لنظام توزيع الماء. طيب ليه؟ لان انت عندك في انحدار في اتجاه واحد. الانحدار في اتجاه واحد ده يا شباب بيكون ايه؟ من رأس الحقل. عندك مثلا رأس الحقل هو اتجاه واحد، رأس الحقل، تمام، الى ايه؟ الى ذيل الحقل او المصل. سميه زي ما انت عايز تسميه، زي الحقل او المصل. زير الحقل، زير المصل، زير الحقل. تمام، ما علينا يعني. فبيقوم بالبتن الطولي متبادل مع القناة المستديمة بتاعتك. فكل قناة بيتم الري بتاعها في شريحتين، بيمينا وبيسار. فبنسميه الري على اليدين. يبقى الانحدار اللي في اتجاه واحد من رأس القناة مستديمة لزي الحقل، وبنسميه الري على اليدين. طب الانحدار اللي في اتجاهين، تقوم القنوات الحقلية فيه تباعا لكل شريحة. بيكون الري ده تمام على يد واحدة. تمام. وفي عدد الشرائع بيساوي عدد القطر. ده بالنسبة للانحدار. تمام. تعال نكمل السكشن الرابع، بيتكلم على عمليات الخدمة بعد الزراعة. أول حاجة بيقول لك إيه عمليات الخدمة بعد الزراعة؟ من عمليات الخدمة بعد الزراعة يا شباب عندك الخف. تعال كده نكبر شوية. من عمليات الخدمة بعد الزراعة عندك الخف، عندك الترقيع، عندك العزيء، عندك التسمين والري والحصاد سبق اللي احنا ذكرناه قبل كده. ده بالنسبة للسؤال الأول. قارن بين الخف والترقيع والعزيء من حيث ايه التعريف. طب تعالى كده على عجل. الخف ايه هو؟ الخف الفايدة بتاعته أو ايه تعريفه؟ بعوض، هي عملية بعوض فيها غياب بعض الجهود. طب الترقيع؟ لا، الترقيع آسف، الخف هي إزالة الزائد عن المعدل الموسى به للنباتات. خف إزالة الزائد عن المعدل الموسى به للنباتات. ترقيع إن أنا بعوض فيه النبات، بعوض فيه غياب بعض الجهود. طب هي العزيء؟ قال العزيء هي اقتلاع الحشائش. اقتلاع الحشائش، أو تخلص من الحشائش الضارة. ده بالنسبة للتعريف. أهمية الخف. الخف مهمة جدا. ليه؟ إن أنا أتخلص من النباتات الضعيفة، النباتات المسودة، النباتات اللي بتعمل لي منافسة. تمام. وكمان اللي احنا قلنا اللي هنا عدد نباتات موصى بيه، فأنا
هتخلص من النباتات دي عشان أفضي مساحة بنسبة كبيرة لنباتات تانية. طيب عندك الترقيع. قالك الترقيع طبعا إن أنا بعوض في الفقد، فقد غياب الجذور. طب ليه؟ لأسباب مثلا القدرة التعويضية بتاعتها بتكون منخفضة، ودي بتكون في المحاصيل متباعدة النمو. طب العزيز إن أنا بتخلص من الحشائش الضارة اللي بتنافس النبات عندي على الغذاء. إمتى أعمل خف؟ بعمل خف عند بداية الإنبات. تمام. الترقيع بعمل ترقيع عند بداية الإنبات، يعني جاية معايا خف على طول. الترقيع بعمل ترقيع عند بداية الإنبات. الخف لما بيزيد الإنبات عن المعدل الموصى بيه. تمام. العزيء طبعا في بداية يعني نمو الحشائش ببدأ إن أنا أعمل عملية عزل. طيب برضو عندك الطريقة، مثلا طريقة الترقيع اللي هو ممكن نتبع طريقة النصر إن أنا تنصر مثلا، أو طريقة إن أنت مثلا تعمل إيه، طريقة إن أنت تضيف البذرة بشكل جاف أو بذرة منقوعة. طب الخف، قال لك الخف لما قلنا لما بتصل نسبة استخلاص تكون الأرض من واحد يسمى، مش بفضل إن أنا أخف. أخف عادي ممكن يكون بمرة واحدة. تمام. ممكن يكون بمرة واحدة على حسب الظروف الجو. طب عندك كمان العزيء. احنا قلنا العزيء ممكن نستخدم بقى أدوات العزل منها بلدي ومنها الأفرنجي أو الميكانيكي. طيب السؤال التالت بيقول لك إيه الحشائش واذكر الطرق المتبعة عشان نتخلص منها. برضه هنجيب حاجة كده نوضح بيها. تمام. هو بس الهدف بالنسبة لي إنك ليه جمعت كل دول، يعني مثلا ما قعدتش بتكلم معاك على الترقيع والعزيء، لأ كلامي يبقى بالنسبة لك واحد، اعمل جدول في الكلام اللي احنا قلنا ده، أهمية استخدام معاه الطريقة، انت كده لخصت دنيتك بنسبة كبيرة. ده الأساس بالنسبة لك. عايز حاجة تانية أو عايز تفاصيل ارجع عليه للكتاب. طيب تعالى نشوف الحشائش بقى وازاي ايه أو ايه الطرق يعني المتبع عشان يتخلص منها. هتلاقي عندك هنا ان الحشائش كثير الاستخدام. بص الحشائش او الحشيش دايما بيبقى عكس المبيد. طب انت مثلا لو عندك مبيدات ايه عريضة، لو انت عندك مبيدات عريضة فاستعمل لها حشائش ذات اوراقي عريضة. تمام. في المحاصيل الضيقة. تمام. فانا هنا بستعمل ايه مبيدات عريضة لحشائش عريضة تكون محاصيل ضيقة. يعني اشوف المحصول اللي عندي لو ضيق انا بستعمله مبيدات عريضة. طب لو المبيدات ضيقة، تمام، بتستعمل في المحاصيل العريضة عشان تأثر على الحشائش الضيقة. فبالتالي عملية العزيء بتتم حول النبات وبينه وعلى البطون في بطن القناة الحقلية. دي أماكن برضو ممكن يقول لك الأماكن اللي بعمل فيها عزيء. تمام. والعزيء بتحافظ على قوام التربة، فيها حاجات ثانوية. تعالى كده نشوف الحاجات الثانوية. بص الأساس عندك في عملية العزيء إن أنا بتخلص من الحشيش خلاص، وكمان هقلب الأسمدة الكيميائية والبيئية اللي بيحصل إصابة. طب إيه الحاجات بقى اللي بتحصل نتيجة عن كده؟ زي مثلا زيادة كمية النشاط المتكونة. تمام. نشاط الكائنات الحية في بيثبت الأزوت. تكوين التراب، مش بكون التراب حول النبات. تمام. ده بيدعم النبات ويقاوم النبات من اللقاط، ويشجع رشح الماء بالطبقات السطحية من التربة. حاجات ثانوية جاية من فوائد العزل. لكن الأساسية بتخلص من الحشيشة اللي بتنافس النبات على الماء والتربة والهواء. تعالى نتكلم بقى على السكشن الخامس والسكشن السادس. هما السكشنين بسيط جدا يعني. التسميد. طيب التسميد خدته كتير جدا، سواء خدته مثلا جزء النبات أو جزء إنتاج أو جزء محاصيل، فأنت خدت التسميد كتير يعني تعريف كتير أوي للتسميد. والتسميد ببساطة هو أنا بضيف عناصر للتربة. ليه؟ عشان أزود حاجتين، أحافظ على غذاء النبات وأزود خصوبة التربة باختلاف تعريفهم. قال لك كده بقى بيقول لك إيه إن التسميد في منه بسيط وفي منه مركب. البسيط لو كان السماد يحتوي على عنصر واحد من العناصر الكبرى، عنصر واحد من العناصر الكبرى نقول عليه بسيط. طب أكثر من عنصر نقول عليه مركب. أكثر من عنصر، خلي بالك هو ممكن مثلا يتواجد في صورة مركبة، مثلا يعني مثلا يقول لك ايه ال NO2 ماشي،
ممكن يجي يقول لك NH4. حلو. فانت هنا هتقول ان في اكسجين بس، او يتواجد في اي صورة مركبة يعني. لا، احنا هنا بنحسب العنصر اللي هيستفاد منه النبات اللي هو ايه؟ النيتروجين. لكن لو تواجد في صورة مركبة والنبات هيستفاد من عنصرين، يبقى ده كده ايه؟ يبقى ده كده نقول عليه تسميد مركب. نقول عليه تسميد مركب. تمام. طيب تعالى نكمل. عندك ايه؟ عندك من اهم مصادر اضافة عنصر النيتروجين والفوسفور والبوتاسيوم. على عجالة كده، ان انت عندك دلوقتي النيتروجين بضيفه ايه؟ قال لك ممكن يكون اول حاجة بشكل بديهي جدا التسمين. بص تعالى كده نعملها كمفتاح مثلا، يعني كخريطة مثلا احنا نمشي عليها. اول حاجة هو بيقول لك ايه مصدر اضافة عنصر الكذا مثلا. عنصر الكذا ده انا اول حاجة هضيفه بسبب التسمين. واضح فصل تسمين، سواء ان انا هتحط اسمدة معدنية او عضوية. طيب قال لك كمان بهدف طمي ماء الاضافة مع ماء النيل. طمي ماء النيل تمام غني بالعناصر اسمها فوسفور وبوتاسيوم والنيتروجين. طيب قال لك لو نيتروجين فإضافة أكاسيد النيتروجين تمام تكون من البناء والعباية مطر. طبعا النيتروجين مش هتتوصل بالكائنات الحية الدقيقة. طيب ده خلصنا النيتروجين كده بسرعة. الفوسفور تعال نشوف هي ايه. هيقول لك إضافة تسميد معدني وعضوي. تمام. هيقول لك طمي ماء النيل اللي هو إضافة مع ماء النيل. تمام. هيقول لك إضافة نتيجة تحلل مواد عضوية وتحلل الكائنات. يبقى هو المفتاح اللي احنا عملناه ده تمام هو أساس معاك. طب الفقد بقى، الفقد برضه نفس الكلام. بالعقل كده لو انا بحط ميه كتير ايه اللي يحصل للعناصر دي؟ العناصر دي هتروح مع ماء الصرف. ماء الصرف العناصر دي هتروح معايا مع ماء ايه؟ الصرف. طيب لو التربة بتاعتي فيها مشكلة زي انجلاف مثلا، مش العناصر دي هتستنفذ؟ اه. او تحط لي محاصيل بتستنفذ لك العناصر دي. بس كده. يبقى حتة فقد او مصادر يا باشا انا عندي خريطة انا ماشي عليها، وبغير فيها كام حاجة كده بسيطة عشان ما تحسش ان انت هروح احفظ مصادر للنيتروجين ومصادر للفوسفور ومصادر. الموضوع اصلا كله بيتجمع في حاجة صغيرة. خلاص تمام. ما هو ميعاد اضافة السماد وخاصة النيتروجين؟ طيب مثلا السماد عادة بيضاف من يومين من دفعة لثلاث دفعات في النص الأول من حياة النبات. في النصف الأول من حياة النبات ويمكن إضافة السماد. النيتروجين بيضاف في آخر حياة النبات بهدف إن أنا أزود المحتوى البروتيني بتاعه، يديني الثمار ويديني بروتين وحجم أكبر. تمام. وده بيتوقف على كثير من العوامل منها نوع المحصول والعمليات الزراعية وهكذا. طيب إيه طرق المتبعة لإضافة السماد يا عم الحاج؟ قال لك من الطرق المتبعة لإضافة السماد النسر. نسر السماد. تمام. أو الحقن، التجبيش، الرش. هما 3 طرق: نسر وحقن وتجبيش ورش. ده بالنسبة ايه للتسميم بشكل كبير. والتسميم كده كده انت مش هتعاني منه مشاكل لان انت واخده كتير جدا يعني، مش عايز اطور عليك اكتر من كده. ولو عايز اكتر من تفاصيل فانت تقدر ترجع برضه للكلام. هنا اتكلمنا بشكل شامل يعني على المعلومات والافكار الاساسية. لو في حاجة مش واقفة بالنسبة لك تقدر تسألنا في الكومنت وان شاء الله بإذن الله تعالى نجاوب عليك. السكشن السادس. تمام. هو يعتبر السابع يعني بس هي طيب يعني ليه الرأي مهم؟ ما هذا السؤال الذي لا يستحق الإجابة؟ لا يستحق الإجابة يا باشا. الرأي مهم لأكتر من حاجة. طيب يساعد على الإنبات. يعني يا سبحان الله، الرأي مهم عشان بيساعد على الإنبات. تخيل يا جدع. طيب بيحول لك العناصر الغير ميسرة لعناصر ميسرة. تمام. بيعوض الماء اللي محتاجه للتربة. تعويض ماء البحر والنبح. البحر اللي جاي من ايه؟ من التربة، والنبح اللي جاي ايه؟ من النبات. يعني عشان كده المية مهمة.
ماء الري ماء. الطرق المستعملة في عمليات الري. طيب تعالى برضو نعرضها كده بشكل كده جميل. عندك بقى يا باشا إضافة الماء. تعالى كده نشوف الطرق المتبعة بشكل كده يكون مجمع الدنيا. إضافة الماء، أول حاجة الري تحت سطح التربة. أنا بضيف الماء، بدخل الماء تمام لمناطق انتشار الجذور، ودي طبعا يعتبر أقل استدامة. يعني أنت عندك مثلا عندك أهو ده نبات ممكن انتشار الجذور مثلا إيه حلو. أنا بدخل النبات في الأماكن بتاعت انتشار الجذور، ري تحت سطح التربة، حقن بقى وما شابه. ده الطريقة. الري بالرش، وده أي من الطرق المشهورة جدا. الري بالرش إن أنت بتعمل إيه؟ خروج الماء في صوري رذاذ تمام. أنابيب يعني بتوزع لك المية وبتنفع في الأراضي الغير مستوية، ودي وليها اسم آخر وهو البشبولي. البشبولي دي الاسم بتاعها. وكمان الري بالرش ده هو من الحاجات اللي بتستهلك المية، ولكن برضو من الحاجات المشهورة وبتنفع معايا لما تكون المساحات ايه، لما تكون المساحات كبيرة يا ريس. خراطيم. الري بالتنقيط. الري بالتنقيط ده أحسن حاجة. إن إيه؟ إن هو طريقة جيدة بتوفر لك المية، وبتضمن إن الماء هيصل إيه للجذور لكل إيه نبات بالظبط، ولا يعرضه للجفاف، لأن الماء يصل لمنطقة انتشار الجذور. دي مهمة أوي. الري بالغمر، بتفتح المية يا باشا فوق سطح التربة وتسيبها تمام، وطبعا ليها أضرار. طيب السؤال بقى التاني هو يقول لك إيه هو صور الماء في الأرض. طيب صور الماء في الأرض عندك مثلا على كده، عندك الماء الحر أو الماء الفائض. الماء الحر هو الماء اللي بيملأ المسام البينية وبيزيد عن السعة الحقلية. السعة الحقلية هي نسبة المياه اللي بيحتاجها النبات عشان يبدأ إن هو ينمو. طب معامل الذبول. معامل الذبول تمام هي الدرجة اللي وصل لها مية تمام، أو درجة الماء اللي من خلالها النبات مش هيقدر يمتص النبات. يعني يعني إن أنت عندك في قلنا ماء فائض، ده الماء الذي يملأ المسام البينية بين السعة الحقلية صح؟ أهو. الماء الموصل أو الماء الشاري ده الماء الممسوك ما بين السعة الحقلية ومعامل الذبول. يعني عندك السعة الحقلية هيبقى تمام، فوق السعة الحقلية تمام، لما يصل لمعامل الظهور ده النبات أصلا هيصل لحد الظهور. في حالة يعني عامل الظهور قدرة الحد الأدنى من الماء اللي النبات مش هيقدر يمتصه، فيصل إيه إلى ظهور. طب اللي ما بينه لأ، ده الماء الموصل له عادي. الماء الهيدروسكوبي، الماء اللي بيترسب في صورة غلاف رقيق حول الحبيبات، وده ممسوك بقوة كبيرة 31 بار، مش هيقدر يتنصر، مش هيقدر النبات إيه يمتصه. ماء التبلور هو الماء الذي يدخل في معادن الأرض. بخار الماء هو بخار الماء اللي موجود في المسافات البينية للتربة. طيب نظام توزيع الماء في الحقل. في عندك حاجتين، الري على الطالع والري على النازل. طيب الري على الطالع والري على ايه النازل. عندك كده نفرق ما بينهم تمام. ده بيبقى ري على الطالع، وده بيبقى ري على النازل. من الآخر الري على الطالع بانتشار الماء من زير الحقل تمام إلى رأس الحقل، من زير الحقل إلى إيه؟ إلى رأس الحقل لما يكون الانحدار بسيط. طب لو الانحدار شديد يبقى ري على النازل، مش هيقدر يجاري الانحدار ده. انتشار الماء يعكس بقى من رأس الحقل لزير الحقل لما يكون الانحدار شديد. يبقى لو الانحدار شديد يري على النازل، لو الانحدار بسيط يقدر يطلع. لو في حد بيقاومك دلوقتي ودرجة انحدارك انت درجة الانحدار شديد، هتنزل ولا تطلع؟ هتنزل. طب لو بسيطة هتقدر تقاومه وتطلع. افتكرها من كده، كأنك مثلا مع شخص واللي انتوا الاتنين بتقاوموا بعض. خلاص. الري على الحامي، الري على البارد. يا باشا الري على الحامي ان انا بفتح تمام الماء من خلال فتحات كبيرة فبيدخل الماء بسرعة كبيرة. طب البارد العكس بقى، الري على البارد بدخل الماء من خلال فتحات ري صغيرة فبيدخل الماء ببطء. هنا بقى عايز اركز لك معاك في نقطة. طيب هنا
لما الري على الحامي بتكون مساحات ايه، بفتح الماء بفتحات كبيرة، السرعة تبقى كبيرة، كمية رشح الماء داخل الأرض بتقل. يعني قدرة المية إن هي تعمل عملية ترشيح بتقل، لأن أنت عندك كمية ماء كبيرة جدا وكمان بسرعة كبيرة، فحتة قدرتها إن هي ترشح الماء قليلة، عن لما الماء يكون ببطء وبراحته، بحتة الترشيح بتاع المية بيزيد. طيب في الأراضي الرملية الخفيفة بفضل الري على الحامي، وفي الأراضي الطينية الصخيرة الري على البارد. تمام، وده بيزود من كمية الماء الواصلة للنبات. تعال نشوف كده نظرة توزيع الماء في الحقل كده يعني ايه ذكر. تمام. كده يعتبر خلاص. هيبقى فيه كده عندك حاجتين، جزء الأسئلة. تمام، والأسئلة اللي في الجزء ده احنا سايبينها برضه وحلنا وهننزلها عشان ما نضيعش وقت اكتر من ايه من كده، تكون الدنيا مختصرة. وهنكتفي ان احنا ايه نركز على المسائل المهمة جدا، وبإذن الله تعالى دلوقتي هنذكر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا شباب. بإذن الله تعالى النهاردة تمام هنكمل أفكار المسائل اللي تخص التسحيف والحرث وكمان التسويق. أول حاجة بس في الأول لازم يكون عندك كده قواعد أساسية لأفكار المسائل بتبقى ماشية ازاي. عندك مثلا الفدان، احنا شغلنا كله ماشي على المتر مربع، فانت عندك أي فدان أحوله لمتر مربع، عندي إيراد أحوله لمتر، فأي فدان تضطر انت تطلبه في 4200، وأي إيراد هتضطر انت تطلبه في 175. دي حاجات ثابتة كده بالنسبة لك. كل عدد ساعات محددة، فبنعتبر عدد ساعات اليوم 8 ساعات هو اليومي الزراعي. طيب عدد الأسلحة في نفس الكلام، لو لم يذكر فبنعتبر سلاح واحد. عندك بقى القانون، فأنت عندك مثلا المساحة المحروطة بيساوي سرعة المحلات بالمتر لكل ساعة في الزمن بالساعات. فأنت عندك أهم حاجة ايه؟ الزمن، السرعة. السرعة تكون بالمتر لكل ساعة. عرض الحرث بالمتر، وكمان عرض الحرث هنا عبارة عن ايه؟ عدد الأسلحة في خط الحرث. طب ايه هي خط الحرث؟ المسافة ما بين الأسلحة، ودي بيوضحها في المسألة. تعالى كده ناخد مثال ونشوف الدنيا ماشية ازاي. بيقول لك احسب المساحة اللي بيحلتها محلات حفار في اليوم. حلو، هو قال لك اليوم، هل ذكر عدد ساعات؟ لسه. طب كمل، علما بأن المحلات له 5 أسلحة كده معطى، والمسافة بين الأسلحة 20 سنتيمتر اللي هو عرض ايه؟ اللي هو خط الحرث. تمام. وسرعة المحلات 3500 متر كل ساعة. راجل محترم محولها لي كده، مش هحول حاجة. لما اكتب القانون، أول حاجة طريقة الحل، اكتب قانون المساحة المحروطة، سرعة الحرث، الزمن في عرض الحرث. طيب عرض الحرث عندي، قال لك لا أنا عندي خط الحرث، يبقى لازم هجيبه ازاي؟ انت عندك عدد الأسلحة اللي هي 5 اضربها في 20 على 100. طب ليه على 100؟ عشان لازم احول للمتر. تمام، واضربها في عدد الساعات. طب ال8 دي جبتها منين؟ ما قاليش، هو قال لك في اليوم، فانا افترضت ان في اليوم الزراعي بيكون فيه 8 ساعات. طيب مكملين. وطبعا في السرعة هو ايه؟ مديهالك. تمام جدا. تعالى نشوف كده السؤال التاني ده. كده كان سؤال ايه؟ تعويض مناقشة. قام مزارع بحرث الارض بمحلات بلدي بمعدل 14 كرات. واحد يقول لك انا هنا كده انا لازم احول الكرات ده، هضربه ايه؟ هضربه ب 175، لازم احول للمتر. اي حاجه كرات، اي حاجه احولها للمتر في 8 ساعات. كتر خيره مديني الساعات. احسب سرعه المحلات علما بان عرض الخط 70 سنتي. طيب هو مديك عرض ايه؟ الخط، انا لازم اروح اجيب عرض ايه؟ الحرث. عرض الحرث عباره عن عدد اسلحه في عرض الخط. تمام. والساعات مديهالي. هو هنا عاكس، هو عايز السرعة المرة دي ومديني المساحة المحروطة طرفين في وسطين، هيجيب لك السي. تعالى بقى المثال التالت، مثال كبير شوية. بيقول لك ايه؟ عايز عدد الأيام اللازم علشان أحرث 100 فدان. تمام، 100 فدان قلنا لازم نحولهم. طيب ب3 محاريد. الأول يسير بسرعة 3000 متر كل ساعة، وليه 5 أسلحة، والمسافة ما بين الأسلحة والتانية 20 اللي هو ايه؟ ده خط الحرث. والمحلات التانية يسير بسرعة 3500 متر لكل ساعة،
عنده 7 أسلحة، تمام، والمسافة ما بين السلاح والتاني 25 سنتيمتر. والمحلات التالت يسير بسرعة 4000 متر كل ساعة، وعنده 5 أسلحة والمسافة بين السلاح والآخر 25 سنتي. طيب بص، انت عندك بالتعويضات دي او بالمعطيات دي اقدر اجيب بيها. هو الراجل مثبت لك هنا ان هي عدد ساعات اليوم 8، تمام، وانا اقدر اجيب مديك السرعة لكل واحد فيهم، تمام، ومديك كمان خط الحرد. فانا هقدر اجيب عرض ايه الحرد، واقدر اجيب المساحة المحروطة لكل واحد. لما اجيب المساحة المحروطة لكل واحدة دي عبارة عن ايه؟ تمام، دي المساحة المحروطة للاول والتاني والتالت، اجمعهم على بعض هيديك المساحة المحروطة الكلية، تمام، المساحة المحروطة الكلية. طب المساحة المحروطة الكلية ناتجة من ايه؟ ناتجة من عدد الايام اللي قضاها في عدد الساعات مضروب في المساحة اللازمة، مضروب في المساحة اللازمة اللي انا المية هحولها عشان هو بيديها لي بالفدان. فلما تعمل تعويض هيديك ان عدد الايام بيساوي 29.73 ساعة، بالاسم على 8 ساعات هيديك 3.7 ايه يوم. جميل جدا. لو في اي حاجة مش واضحة ممكن نبلغ. تعالى برضو ناخد مسألة على التسعيف. ممكن يقول لك مثلا استخدمت مزحفة بالمتر او زحافة اذا علمت ان سرعة التسعيف 5 كيلو متر. انا هنا ما ينفعش اقف واسكت، احولها لك على طول لمتر كل ساعة، لازم تحولها للمتر كل ساعة، تمام. طيب انت عندك هنا عرض الزحافة 2.5 متر، بس هو مسكتش، قالك تتداخل المراجع بمعدل او بمقدار 25 سنتي. طيب انت هنا عندك ايه؟ انت هنا عندك السرعة لازم تحولها، يبقى انت هتضرب 5 كيلو متر كل ساعة لمتر كل ثانية، فانت بتضرب فيه 5 على 18، تمام. بتضرب فيه 5 على 18، ماشي. وعندك بقى عندك الزمن ايه؟ ثابت 8 ساعات، تمام. هنا تتداخل مراجع في عرض الحرد هنا، عشان مادام قالك تداخل مراجع، فكرة المسألة دي انك بتقسم عرض الزحافة، تمام، بتطرح عرض الزحافة من ايه؟ من قيمة التداخل ده، فبيديك هنا عرض الحرد، تمام. هنا السرعة انت بتحولها المتر لكل ساعة، فانت عندك هنا ايه؟ اسف هو ده كيلو متر، هنا حوله المتر هنضرب ايه؟ في 1000، معذرة انه مش عايز كل ثانية، لا احنا عندنا متر كل ساعة، فهنضرب 5 في 1000 بالظبط كده. دي كده بعض الافكار اللي تخص التسحيف او تخص الزحافة. انت عندك القانون تحطه، تبدأ تشتغل عليه، بتطلع المعطى، بتمشي مع المسألة واحدة واحدة، وفي الآخر المسألة كلها أفكارها بسيطة معلهاش أي ملحوظات يعني، تمام. تعالى برضو ناخد مثال على التسوية. التسوية عندك 3 قوانين متدرجين مع بعض، مرتبطين ببعض جدا، تمام. عندك حجم القصبية بيقول لك ايه؟ حجم القصبية بيقول لك الطول في العرض في الارتفاع، طول في العرض في الارتفاع. طيب عندك بقى حجم التراب المنقول في ساعة. حجم التراب اللي هيستهلكه او اللي لازم ينقله في ساعة عبارة عن ايه؟ عبارة عن سعة القصبية اللي هي الطول في العرض في الارتفاع، وهتكون وحدتها بالمتر مكعب، مضروبة في عدد مرات الملء والتفريغ. يعني كم مرة العامل عمل ملء وتفريغ يعني للقصبية. القانون الثالث عدد الساعات اللازمة، وغالبا بيجي يعني ان هو بيضرب القانونين ده، مش يقول لك ايه حجم القصبية ولا حجم الطابق المنقول، فبيدخلك ال3 قوانين مع بعض وفي صيغة سؤال واحد. ده بنسبة كبيرة للسؤال ايه اللي بيجي، بيبقى عبارة عن الحجم المراد نقله. واحد يقول لك طب وده بيديهولك على الحجم المنقول في الساعة، ان انت بتجيبه من خلال القانونين ده اللي هو سعة القصبية في عدد مرات الماء والتفريغ، واللي انت بتجيبها من خلال القانون ده. طب تعال نحل مثال. تبلغ سعة القصبية 1/10 متر مكعب، ده سعة القصبية أو حجمها. كمية التراب المراد نقله اللازم من متفاعل المنخفضات 20 متر مكعب. يملأ العامل القصبية ويفرغها 25 مرة في الساعة الواحدة. خلي بالك بقى، هو ممكن يقولك
في ساعتين 3. يا حبيبي انا شغلي في الساعة الواحدة. تمام. احسب عدد الساعات اللازمة لإنجاز هذا العمل. الحل واحدة واحدة كده. هو عايز ايه؟ الراجل عايز اللي هو عدد الساعات اللازمة ليه يبقى عدد الساعات اللازمة عبارة عن ايه؟ عبارة عن الحجم المراد نقله على ايه؟ على الحجم المنقول في الساعة. انا معايا الحجم المرادي نقله. طب الحجم المنقول في الساعة مش معايا؟ لا، بس ليه قانون بيقول لك ايه؟ بيقول لك سعة القصابية في عدد مرات الملء والتفليغ. ملء والتفليغ. طب سعة القصابية كام؟ 1/10. مرات الملء والتفريغ كام؟ 25. هيديك كام؟ هيديك 2.5 متر مكعب. تروح انت تعوض هنا هيساوي ايه بقى؟ الحجم المراد نقله قالك كام؟ قالك 20 تمام على 2.5. مثال هيساوي كام؟ هيساوي معاك 8000 ايه؟ 20 على 2.5 هيبقى 8 ساعات. 8000 8 ساعات يا باشا. بس كده خلاص. يبقى هو سؤال واحد بيجيب لك التلات ايه قوانين. سهلة جدا. نركز في افكار التسحيف والحلط والتسوية. دي الحاجات المكررة علينا، دي الحاجات اللي بنسبة كبيرة ايه هيجي منهم سؤال في الامتحان. فنستودعكم الله. سبحانك اللهم وبحمدك استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم. كاملين ان شاء الله يا شباب في جزء التربية بإذن الله تعالى. برضو نفس الكلام. انت عندك جزء التربية متقسم الى ايه؟ احنا مقسمينه لجزء شرح بطريقة الاسئلة تمام، وجزء هنحل منها اسئلة الموجودة في الكتاب. لا كمان ان الاسئلة دي قريبة من الاسئلة دي جدا يعني انت مش مجرد بتسمع شرح، لا انت بترتب المنهج عندك بافكار وبأسئلة وبطريقة الأسئلة اللي هي بطريقة صيغة الأسئلة اللي هي هتتعرض إليك. فالشكل بالنسبة لك إن شاء الله بإذن الله تعالى تكون التجربة دي يعني ناجحة جدا. جزء التربية هو جزء مش طويل، جزء متقسم عندك ل4 سكاشن بإذن الله تعالى يعني، وجزء ما فيهوش أسئلة. هم 4 سكاشن لطاف جدا فيهم معلومات كتير جدا أنت ممكن تكون عارفها، هنوضح عليها بعض التفاصيل. وفيهم معلومات مهمة جدا لو جزء هيجي في الامتحان منهم، فأنت برضه لازم تركز عليه. استعين بالله كده وصلى على النبي وتعالى نبتدي جزء التربية. طبعا عندك مادة محاصيل متقسمة عندك ايه؟ مادة أسئلة محاصيل متقسمة جزء الإنتاج وجزء التربية. احنا دلوقتي هنتكلم على جزء التربية. استعين بالله كده يا صديقي وصلى على النبي وتعالى نبتدي. ما تنساش انك قدها وقدود. شكرا يا عم المعلم. طيب في السكشن الاول كان بيكلمك على ايه؟ بيكلمك على تركيب الزهرة. بيقول لك اذكر تركيب الزهرة مع التوضيح. طيب تركيب الزهرة هو يقصد بيه ايه؟ تركيب الزهرة انت عندك الزهرة بتتكون من ايه؟ بتتكون من 4 اجزاء. الزهرة عندك بتتكون من 4 اجزاء. جزء اللي هو عندك الكأس تمام، وعندك الايه؟ التويج تمام، ودول بنقول عليهم محيطات خارجية تمام، وعندك اجزاء اساسية زي ايه؟ زي عندك الطلع، عندك المتاع تمام. طيب تعالى كده نشوف اهم التوضيحات. تعالوا كده يا شباب نشوف اهم التوضيحات اللي يخصها. انت قلت لي ان الزهرة 4 اجزاء رئيسية، منها المحيط الخارجي بالكأس. طيب تعالى نعرف الكأس. قالك ان الكأس عبارة عن ايه؟ الكأس هو المحيط الخارجي للزهرة. عادة بيبقى اللون بتاعه اخضر ويسمى او وحدته بيبقى سبل. طيب كمان عندك التويج. قالك التويج برضو ده المحيط الثاني ويعرف بوحدته بتلة، يعرف بالتويج. عادة بيبقى لونه زاهي الالوان. واحد يقول لك طب انت ليه هنا قلت عادة؟ قالك لان الكأس والتويج ممكن يتشابهوا في الشكل وفي اللون، وفي الحالة دي هقول عليهم غلاف ايه؟ سهل. طيب وظيفة الكأس والتويج رقم بشكل أساسي طبعا حماية الأعضاء الأساسية
تمام، اللي هي الطلع والمتاع، بالإضافة إن التويج ليه قدرة كمان على جذب الحشرات. الغلاف الزهري مش عايزك تقف عليها كتير، عايزك تعرف بس حاجة، إن أنت عندك لما الكأس والتويج يكون الاتنين متشابهين تمام في الشكل وفي اللون، هتقول عليهم إيه؟ غلاف زهري، والوحدة بتاعتهم تبلة زي أزهار الجهنمية. طيب، وقد يكون الغلاف الزهري تمام مش موجود أصلا زي في الألانوس، تمام، أو ممكن يكون الكأس غايب في العائلة المركبة، والأنيمون بيكون البتلات غائبة، تمام، والسبلات هنا هتكون هي اللي ملونة، والتيوليب بتكون السبلات ملونة زي هي كلبة اللات. وبيحصل ما بينهم التحام، لما بيبقى جزئي أو كلي كما في أزهار البطاطس، تمام، وممكن كمان الالتحام يتم بينهم بشكل خاص. طيب كده احنا عرفنا جزئين، عايزين الجزئين التانيين. الجزئين التانيين ان انت هتمثل بيها عندك المتاع. طيب المتاع تمام، عندك الطلع. اول حاجة ناخد اعضاء التسكين، هناخد اعضاء التسكين الاول اللي هو ايه؟ الطلع. طيب الطلع عندك بيبقى عبارة عن ايه؟ قالك الطلع بيبقى عبارة عن انبوبة سودائية، تمام، انبوبة سودائية ومتق. المتق ده بيبقى عبارة عن فصين، تمام، كل فص بيحتوي على ايه؟ كيسان من حبوب اللقاح. كيسان اللي هم من حبوب اللقاح دول طبعا بيبقى عبارة كده عن برادة لونها أصفر. دول اللي مسؤول عن ايه؟ التخصيب. دول اللي بيعملوا تخصيب للبويضة اللي موجودة في المبيض طبعا، تمام. فبس العضلة الأساسية اللي عندك اللي هو الطلع بيتكون من سوداء وبيتكون من موتور، مفيهوش أي حاجة تانية خالص. طيب عندك المتاع. المتاع هو عضو التأنيث في الزهرة، تمام، بيتكون من كلبورة، يعني دي كلها كده بنقول عليها كلبورة. الكلبورة بتتكون من مبيض وقلم وميسم، تمام. المبيض ممكن يحتوي على أكتر من بويضة، وقلنا الكلام ده قبل كده، بويضة واحدة لغاية آلاف البويضات. القلم ده الجزء تمام اللي بيعلو المبيض. الميسم ده عبارة عن ايه؟ عبارة عن جزء مبطح تمام، ممكن يكون السطح بتاعه متعلق، كمان ممكن يكون السطح بتاعه لازق شوية، تمام، عشان تقدر حبة اللقاح تلتصق بيه، تمام. قالك القنابل دي ممكن المتاع يكون متاع بسيط لو عنده قنبلة واحدة، وممكن يكون عنده أكتر من قنابل كما في نبات الزنبق، فبنقول عليه متاع ايه؟ مركب. طيب القنابل دي ممكن تكون ملتحمة وممكن تكون سائبة، تمام. كده ده توضيح بشكل كبير جدا على الجزء اللي احنا خدناه في تركيب الزهر. طيب عايز تقسيم التحولات الزهرية، اذكر تقسيم التحولات الزهرية. طيب هو عايز هنا ايه المقصود بالتحولات الزهرية؟ بص انت عندك هنا الزهرة، عندك الزهرة بتبقى عبارة عن ايه؟ ان انت عندك ممكن تكون زهرة خنثى، تمام، او زهرة خنثى، او زهرة ممكن نقول عليها ايه؟ وحيدة الجنس. ايه وحيدة الجنس يا معلم؟ يعني لا مذكرة لا مؤنثة. وحيدة الجنس يعني لا مذكرة لا مؤنثة. طيب وحيدة الجنس دي منها حاجتين، من اللي هو وحيد الجنس ووحيد المسكن، يعني وحيد ووحيد، تمام، او وحيد الجنس ثنائي المسكن. طيب ايه المقصود عليه بيها؟ وتعالى ناخد المثال كده على السريع. وحيد الجنس وحيد المسكن يعني أزهار مذكرة وأزهار مؤنثة، تمام، بس كل واحد فيهم تمام الاتنين موجودين على نفس النبات. الاتنين كده نقدر نقول عليهم ان هما الاتنين كده موجودين على نبات واحد. طب وحيد الجنس ثنائي المسكن ان الاتنين موجودين على نباتين، تمام. واحد يقول لك نبات واحد زي مين؟ زي الذرة الشام. الذرة الشام في نبات واحد. طيب الخنثى مش مستاهلة، أزهار عندها ايه؟ عندها أزهار أعضاء التذكير وأعضاء التأنيث معا، تمام، على نفس الزهرة، تمام. ده كده تقسيم التحولات الزهرية اللي يخصها. تعالى ناخد مثال الموجود عندنا في الكتاب برضو عشان الدنيا تبقى معاك تمام.
نشوف فين، هنا بالظبط. طيب المثال اللي يخص المثال عندك اللي يخص الأزهار وحيدة الجنس، تمام، عندك زي الذرة والبلوط والصفصاف والقرع. ذرة، بلوط، صفصاف وقرع. ذرة، بلوط، صفصاف وقرع. طب وحيدة الجنس نباتات مختلفة زي الاسبرجس ونخيل البلح والسراب. ثنائية الجنس عندك زي ايه؟ عندك اللي هي الخنثى. ثنائية الجنس اللي هي الخنثى. طيب انت عندك هنا طبعا هنا طبعا مثال ليها البكان والجوز وبعض العوالم المركبة الشفوية والخيمية. هنا بس على عجالة إن أنت عندك المياسم ممكن تكون قبل الموت فيكون مبكرة نضج الطائر، أو نضج المياسم والموت في نفس وقت واحد وتكون كده تكون مش مبكرة نضج الطائر يعني، ولا مبكرة ولا مبكرة نضج الطائر ولا متاع، لأن الاتنين نضجوا في وقت واحد. طيب تعالى بقى نركز على السؤال اللي عندنا، السؤال التاني. طبعا احنا مجمعين السكشن كله في أسئلة. السؤال الثالث بيقول لك ايه؟ بيقول لك اذكر العمليات التي تساعد على التلقيح الخلطي، تمام، والعمليات التي تساعد على التلقيح الذاتي. التلقيح الخلطي والتلقيح الذاتي. طيب على عجالة بقى كده، تمام. التلقيح الخلطي عندك ورقة بس كده، ممكن تجيب ورقة نشرح تتملى عليها التلقيح الخلطي والتلقيح الذاتي. وطبعا الكلام ده موجود في الكتاب، بس انا عايز ايه؟ الشكل يكون مرتب، تمام. هنقول دلوقتي التلقيح الخلطي والتلقيح الذاتي. اول حاجه التلقيح الخلطي. ايه الحاجات اللي بتساعد على التلقيح الخلطي؟ ان النباتات تكون منفصله الجنس، تمام. انفصال النباتات على نفس نوع النبات، يعني انفصال جنس النبات على نفس نوع ايه؟ النبات. يعني ممكن تكون ازهار مذكره ومؤنثه، بس لازم تعمل لهم انفصال، لازم تعمل لهم عزل. ان في الحالة زي كده لو هو على نفس نوع النبات، تمام، ورغم ان هو بيحتوي على ازهار مذكرة ومؤنثة، وراثيا هيبقى ده تلقيح ذاتي، تمام. كمان العوامل اللي بتساعد على ممكن كمان تقدر تضيف ان التويج بيساعد على جذب التويج بألوانه، ازاي يساعد على التلقيح الخلطي، تمام. ماشي. قال لك ايه كمان؟ قال لك نضج ايه؟ قال لك نضج المياسم قبل النضج، ده يساعد على التلقيح الخلطي، فرق في الطول، تمام. وكمان العوامل المانعة، تعال بقى نأكد عليها هنا. العوامل المانعة للتلقيح الايه؟ الذاتي. من العوامل المانعة للتلقيح الذاتي هتلاقي عندك ان الطلع والمتاع لا ينضجان معا. شكل الزهرة بيمنع حدوث تلقيح ذاتي، غشاء واقع حول سطح الميسم، اختلاف الأقلام والخيوط في أطوارها. وكمان عدم التوافق الذاتي. وواحد يقول لك ايه عدم التوافق الذاتي؟ عدم التوافق الذاتي عدم قدرة الزهرة على تلقيح نفسها، وممكن تلقح أصناف أخرى. واحد يقول لك طب ليه؟ قال لك تركيب وراثية عامة. بس هنا إن أنت عندك حبة اللقاح حيوية، في حبة اللقاح يعني نشطة، يعني مفيهاش مشكلة، لكن العقد حبة اللقاح بتنزل أصلا إيه؟ ميتة. ده كده بشكل بسيط. طيب تعالى نرجع. وأنت عندك بقى قلت لي التلقيح الذاتي، ما قلتليش التلقيح الذاتي. التلقيح الذاتي الأوراق بتكون مغلقة، تمام، وهركز لك في عليه. التلقيح الذاتي الأطوال اللي أنت عندك مبكرة نضج إيه؟ الطالع، بيساعد على التلقيح الذاتي. طبعا بيساعد على التلقيح الذاتي لو الزهرة خنثى، يعني مش محتاج أقول لك، تمام. طيب الحاجة بقى اللي أنا عايز أأكد لك عليها ميكانيكية التلقيح الذاتي. طيب إيه المقصود بميكانيكية التلقيح الذاتي؟ ميكانيكية التلقيح الذاتي هو أنت عندك إيه؟ إن النبات بيقدر يلقح نفسه من خلال ميكانيكية كده، عوامل بتساعده. يعني مثلا عندك القطن، ومن أهم الأمثلة اللي لازم تكون عارفها القطن. عندك ماله؟ القطن ده ينتمي للعائلة الخبازية، تمام. الأزدية بتتصل خيوطها، ماشي، مكونة غلاف. الغلاف ده يحيط بالمتاع، يحيط بالمتاع الصغير، تمام، حتى يصل إلى درجة النضج. فبيكون حاجة اسمها أنبوبة سدائية. بيكون الأنبوبة السدائية. الأنبوبة السدائية دي يعتبر لأن كثيرا من الأعضاء دي الأنبوبة السدائية دي طبعا بيساعد إن حمول اللقاح،
يسقط على الميسن ويعمل ترقيح ذاتي. ده بالنسبة للقطن. هو بيديك معلومة بقى إن العائلة دي كمان رغم إن تركيبها يؤدي لحدوث الترقيح الذاتي إلا إنها تحتوي على الرحيق، تمام، بيشجع حدوث الترقيح الخطي. يبقى أنت عندك في الترقيح الذاتي عكس الحاجات اللي بتحصل في الترقيح الخطي، بالإضافة ليها الأنبوبة الثدائية للقطن، إن قدرة يعني حصل ميكانيكية معينة، تمام، النبات قدر إن هو يساعد نفسه على الترقيح الذاتي. وكمان طبعا أهم من أهم نباتات المحاصيل، تمام، التراكيب ليها لما يكون التركيب الزهري مقفول فيقدر النبات يلقح ويخصب نفسه، تمام، والزهرة مقفولة، تمام، زي في الإيه، زي البنفسج والقمح والشوفان والشعير، وكمان نباتات تحت العائلة الفراشية زي الفول. تمام كده. ده كان من أهم المعلومات اللي تخص السكشن الأول. على السكشن التاني يا شباب هنتكلم فيه يعني إيه. طيب الأسئلة اللي عندك تعالى نقراها كده ونقدر نشوفها. إيه العوامل التي توقف عليها طريقة التحكم في ترقيح نباتات المحاصيل؟ طيب ما المعلومات التي يجب أن يكون المربي ملما بها تجاه ترقيح نباتات المحاصيل، والوسائل المتبعة عشان أحمي الزهر؟ أول حاجة هنا أنت عايز تعمل تلقيح، عايز تعمل تاجي، فأنت دلوقتي محتاج إيه؟ أنت راجل تستنبط حبوب لقاح معينة عشان تلقحها للنبات. فالعوامل اللي بيتوقف عليها طريقة التحكم في تلقيح نبات المحاصيل أو الحفاظ عليها كذا عامل. أول حاجة عندك المحصول، نوع المحصول ذات نفسه. قال لك الظروف البيئية المحيطة بالمحصول ده، الظروف البيئية المحيطة بالمحصول ده، تمام. عندك حاجة كمان هي عندك حجم حبوب اللقاح، هيقول لك ايه علاقة ده كله ببعضه؟ فاهم. أول حاجة المحصول، فأنت هتحكم المحصول ده التوقيع بتاعه سائد ولا خلطي، ونوع المحصول ذات نفسه، وتركيب الزهرة بيه، الظروف البيئية المحيطة بيه، وبناء عليه الوسط المحيط بالمحصول ده من حرارة من رطوبة. حجم حبوب اللقاح هي صغيرة ولا كبيرة؟ صغيرة مش هينفع معاها مثلا أكياس القماش لأن حبوب اللقاح هتقدر تعدي. عشان كده دي العوامل اللي بتوقف عليها طريقة التحكم. شوف الحاجات دي وأقدر بقى أتحكم إنه هيبقى الموضوع بالنسبة لي هيبقى ماشي إزاي. طيب المعلومات بقى التي يجب أن يكون المربي ملما بها اتجاه تلقيح نباتات المحاصيل. طيب تعال نشوف ايه العوامل. تمام، انا عايز بس الكلام يكون قدامك عشان يكون في تركيز اكبر. يعني حاجة نوع التلقيح السائد، نوع التلقيح السائد سواء ان هو خلطي او ذاتي، كمان ويحدد النسبة ما بينهم، دي اول حاجة لازم يعرفها. تاني حاجة تركيب الزهرة وميكانيكية الحدوث التلقيح، ودي مهمة اوي. ميكانيكية الزهرة يعني شكل الزهرة، شكل الخنثى وحدة الكنز وحدة المسكن، وميكانيكية حدوث التلقيح من العملية من ميكانيكية حدوث التلقيح اللي هو انتقال حبوب اللقاح. تمام. طيب ايه الوسيلة او الوسائل اللي يتم اتباعها عشان يصل حبوب اللقاح لمناسب الازهار؟ كمان ان هو يعرف ميعاد التسجيل وانسب وقت ان هو يعمل فيه انسب وقت ان هو يعمل فيه تلقيح. تمام، وفي الوقت ده تكون حبوب اللقاح محتفظة بحيواتها. المدى الذي تظل فيه الناس المستعدة لاستقبال حبوب اللقاح، حدوث عمليات كمان ايه التلقيح. لما يتم مواعيد نضج أعضاء التسجيل وأعضاء التأنيث في الزهرة، الإلمام بأحسن الوسائل وأنجحها للتحكم في تلقيح نبات المحاصيل وكمان الأدوية. واحد يقول لك وأنا لازم أقول الكلام ده كله؟ قال لك يكفيك إنك تعرف معلومات كتير عنه. يعني أنت ممكن تلخص الكلام ده كله في 3 أو 4 أسطر. تمام، أنت أهم حاجة بس فاهم فخلاص. ماشي كده، احنا جاوبنا برضو على السؤال التاني. طيب اذكر الوسائل المتبعة في حماية الآثار. بص، الوسائل المتبعة في حماية الآثار أكتر من حاجة، نمر عليهم كده بشكل ايه مفصل، بشكل كده ايه مختصر ليهم. تمام، ان الشكل المختصر ده اللي انت عايز فيه تبليه في الامتحان وكمان يكون في ذهنك. طيب تعالى كده. اول حاجة انت عندك طريقة التكييس. ايه هي طريقة التكييس؟ طريقة التكييس ان انا بحمي الزهرة باستخدام اكياس مصنوعة، بحمي الزهرة بتغطيتها باكياس مصنوعة من حبوب لقاح ايه
طبعا الغير مرغوب. ولا كلافت والمنيلة ودول أقصاهم تحمل الظروف الأمطار والرياح الشديدة. الهايلايت ده مهم جدا، هعمله لك طبعا عشان تاخد بالك من الأجزاء المهمة. تمام. بارشمنت والجراسين أولاق الزبدة وأكياس من القماش. والأكياس من القماش دي لو إن حبوب اللقاح حجمها صغير قال لك نروح نعمل لها إيه؟ قال لك نروح نحطها في زيت البرافين. تمام. أو معرفش ده زيت ولا سائل يعني المفروض عشان يسد المسام الموجودة ده. طيب لو أكياس من السلوفان فدي بتكون أفضل المناطق غزيرة الأمطار، وتحط لها قطعة قطن من تحت عشان إحكام الغلط والسماح بالتمويل. جميل أوي، جميل. طيب عندك بعد كده التغطية بالأقفاص، إن أنا بغطي النبات بشكل كامل عشان حبوب اللقاح الغليظة ما توصلوش، والأمثال على كده البلسمين المصري. تمام. طبعا بتغطيه الكلام ده بيبقى هيكل من السلك الحديدي، وبيتغطى بقماش الموسيلين أو الشاش، برضه الكلام ده مفيش أي مشكلة فيه. تمام. أو الزراعة بالصوب الزجاجية والسلكية. عايز الأسئلة أو الإجابة اللي تتحط في الامتحان. الإجابة إن أنت هتقول له منها طريقة التكييس. طريقة التكييس إن أنا بستخدم أكياس مصنعة، تمام، بهدف حماية الزهرة من حبوب لقاح غير مرغوب، وتقول له كذا مثال عليه. بعد كده منها مثلا التغطية بالأقفاص، إن أنا أغطي النبات بشكل كامل، ما يغلقش الشكل ده كله. تمام. ولكن أنت لازم تعرف التفاصيل دي، إن التفاصيل ذات نفسها ممكن تتسأل فيها في سؤال تاني، ما يكونش السؤال ده. خلاص. الزراعة بالصوب الزجاجية والسلكية، تمام، إن أنا بزرعها في صوبة كبيرة، طبعا نباتاتها يكون أكبر، وأوفر طبعا هنا حرارة وأوفر رطوبة. تمام. والهدف وهنا بس المعلومة اللي ممكن أضيفها لك، إن هو ممكن يطلق بعض الحشرات خالية من حبوب اللقاح الغريبة، وبيع حبوب اللقاح اللي هو عايز يلقح عشان إيه؟ أزود حتة التلقيح. أزود حتة إيه؟ التلقيح. قال لك من الوسائل بقى اللي تتكلم عليها لازم تذكر له، يعني لازم ممكن تذكر له حاجة من وحدة التكييس ولا مثلا الأقفاص. بعد كده لازم تذكر له إن في عزل، والعزل منه زماني والعزل منه مكاني. العزل المكاني ببساطة بزرع النبات المراد عزله بمسافة، تمام، أو بعيد عن النبات التاني. المسافة دي العوامل اللي بترتبط عليها هو إيه؟ المحصول، نوع المحصول، ودرجة إيه؟ طبيعة التركيع السائد فيه، الوسيلة اللي بيتم التركيع الخلطي، الظروف الجوية. طيب عندك بقى العزل الزماني، منه العزل الزماني. العزل الزماني إن أنا بزرعه في علوات مختلفة، تمام، بحيث يكون في فاصل زمني بين التزهير، ويعني الفاصل لمدة التزهير أو فترة التزهير ما بينهم ما يحصلش إيه؟ خلطة ما بينهم، فيقدر إن أنا عادي ما يحصلش تركيح، يعني ما يناسبش الفترة دي حدوث إيه؟ تركيح. العزل الميكانيكي، وإن أنا يكون بمنع وصول حبوب اللقاح غريبة لباس الزهر. يعمل لك إيه بقى؟ قال لك بيضع على قطع صغيرة من القطن في عن الزهر بداية تفتحها لمنع الحشرات من الوصول لمكانها، أو يستخدم مادة راسخة توماس في الأزهار قبل تفتحها، فالبتلات تبدأ إن هي تلزق، فما يحصلش إيه؟ ابتهاج أو دعوة الحشرات لإتمام عملية التلقيح بس. فده قصد. ولكن الطريقة دي ما بتمثلش قوي طريقة عزل قد ما هي تعتبر طريقة حماية اللي احنا واخدينها التكييس. الهدف ان انا ايه؟ بحمي الزهرة بتاعتي. خلاص. في كل طريقة لازم تعرف يعني المفاتيح اللي انت تشتغل عليها عشان الموضوع بالنسبة لك ما يبقاش متزاحم. تمام. طيب ده كده اهم المعلومات اللي تخص السكشن التاني. تعالى كده نستعين بالله ونتكلم على السكشن الثالث المهم جدا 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 جدا. بص كم جدا، الله المستعان. طيب السكشن الثالث بيقول لك ايه؟ بيقول لك عندك هي عملية الخصي. انا اخدت اهمية عملية الخصي قبل ما اعرف لك ايه الطرق يعني. طيب عملية الخصي ببساطة انا بعمل خصي ايه؟ قال لك بعمل خص الزهرة تبقى خنثى، تبقى فيها أعضاء تذكير وأعضاء تنفيذ. الهدف إن أنا بشيل أعضاء التذكير دي، بشيل أعضاء التذكير، تمام، عشان أعمل عملية ترجيح. هدف الخاص يا شباب التهجين. واحد يقول لك طب أنا ليه أصلا، انتوا شايفين كده ولا لأ؟ أنا ليه أصلا بعمل تهجين؟ كده أيوة يا عم، الحمد لله. ليه أصلا بعمل تهجين؟ قال لك بعمل تهجين لأن التهجين من أهم الحاجات اللي بتزود الصفة الوراثية للنبات، وكمان إن أنا باجي بحصل منه على نباتات النقاوة بتاعتها عالية.
انا عشان كده بعمل تهجين، فعلشان كده لازم اعمل خاصية. طيب دي كده اختصار لأهمية عملية الخاصية. واحد يقول لك لا انا عايز اشوف الكلام ده، انا اقول لك انا انت جيت في جمل. تعالى يا باشا الكلام ده كله ايه مظبطينه. يعتبر التهجين أهم وسيلة لزيادة التصنيف الوراثي في نباتات المحاصيل، وذلك يلجأ المربي لاستخدام التهجين بدرجات وأنواع مختلفة للحصول على تراكيب وراثية جديدة بتجمع أكبر قدر من الصفات. خلاص ده الهدف، فبيعمل التخابر وما شابه إلى هذا. نلتزم برضو بالأسئلة بتاعتنا. احنا كده جاوبنا على السؤال الأول يا باشا، مش عايزين نخرج بره الإطار اللي احنا فيه. احنا بنراجع طريقة الأسئلة، طريقة الصيغ، بنفكر نفسنا. تمام، لأن برضو أنت عندك، أنا عارف إن الوقت بتاعك مش كبير، أنت برضو لازم تفتكر تجمع المعلومات وتشوف إيه اللي ناقصك. تمام، فلعل وعسى يعني حاجة زي كده تكون مفيدة بالنسبة لك. إيه الطرق المتبعة لإتمام عملية الخصية؟ طيب الطرق المتبعة لإتمام عملية الخصي عشان نكون كده إيه متفقين، إن أنت عندك إيه، لا إما خصي بيبقى كده، لا إما الخصي بيبقى عندك خصي جماعي، تمام، لا إما الخصي بيبقى خصي يدوي. تمام أه. طيب واحد يقول لك أنا حد الجماعي ولا يدوي، واللي بيتوقف عليهم المحصول. تمام، نوع المحصول ذات نفسه، حجم الزهرة، يبقى بيتوقف عليها نوع المحصول وحجم الزهرة. طريقة التركيع مش قوي، بس أهم حاجة نوع المحصول وحجم الزهر. من الطرق يعني الطرق طبعا اللي احنا قلنا خلاص، اللي إما يدوي وجماعي. طيب تعالى نعرف كده ونتكلم على كل واحدة منهم بشكل مفصل. تعالى نرجع تاني. قلنا لا، أو المحصول وطبيعة التزهير وحجم وتركيب الأزهار. عندك الخصي اليدوي، والله يا باشا ببساطة أنا بشيل المطق بالإيه؟ بالإيد، باستخدام اليد. طيب باستخدام اليد مش بالمعنى الحرفي، يعني هو أنا بستخدم أدوات. الأدوات دي منها المراقط، بستخدم مرقط يعني. حلو، بستخدم مرقط، بستخدم مرقاط. المرقاط ده طبعا بيختلف ايه حجمه على حسب حجم الزهر. ممكن يكون نهايات مدببة في ذات النطق زي مثلا القهوة والشعير والرز والكتان. ممكن يكون نهايات صغيرة، لو تمام نهايات صغيرة أو نهايات دقيقة لحد بعيد. تمام، في العائلة الناجيلية، الحشائش العائلة الناجيلية اللي هي بتبقى صغيرة الحجم، تبقى عندك صغيرة الحجم من أقل شوية حجم كده، هي صغيرة الحجم. أو ممكن أستخدم شفاطات خاصة لإزالة النطوق في بعض المحاصيل اللي تعمل وسيلة جهاز تفريغ. يجي يقول لك جهاز تفريغ، أو مثلا باستخدام جهاز التفريغ يمكن إزالة النطق، ويجي يقول لك الأمثلة بتاعتهم إيه، تبقى عارف إن هي محاصيل العلف البقولية ذات الأزهار الصغيرة زي البرسيم الحلو زيك كده والحلبة وغيرها. أو قد يلجأ المستخدم إلى تيار قوي من الماء لإزالة النطق من الأزهار. يبقى خلاص، يبقى النطق يبقى أهم حاجة إن أنت عندك خاصية اليدوي باستخدام أجهزة تختلف على حسب إيه حجم وتركيب الأزهار، المحصول وطبيعة التزهير. تمام. واحد يقول لك لازم تتأكد ومراعاة كذا حاجة بقى، أو كذا حاجة ده المهم بالنسبة لك. رقم واحد، عدم الإضرار بباقي أجزاء الزهرة الأخرى خلال العمليات الخاصة بالطرق المختلفة. ودي يعني هو المفروض، ده المفروض إيه، دي الحاجات المراعاة دي بقى من عيوب تمام التلقيح اليدوي. التأكد من عدم تلوث الأزهار اللي بتجرى عليها عملية الخاص بحلول لقاح غريبة. كمان المربي يقوم بتعقيم الأدوات المستخدمة، يحطها في كحول تركيزه 70%، وركز يا باشا من هذا التركيز. يعني ماشي. طبعا بيقول لك ايه، بيقول لك ان في بعض الحالات اللي بيجزأ المربي ان هو يشيل اجزاء الزهر. فمثلا عندك في القطن بيشيل لك البتلات باكملها، وعندك في الارز بيشيل لك قص قمم ايه القنابل. تمام، لإزالة الموتوك. طبعا كل الكلام دي عمليات تسهيل بتحصل في الايه، وطبعا يا جماعه بيحصل اضرار بالاجزاء الزهريه، استحاله يعني. طيب عندك برضو في بعض الحالات، ودي الاشهر اللي بيستخدمها في القمح والشعير واللوز، بيعمل لك ايه يا عم الحاج ده، بيجي لك المربي تمام بيعمل ايه، بيزيل السنيبلات العليا والطرفيه، تمام، وكمان القاعديه. خلاص، بيزيل لك السنيبلات القاعديه الطرفيه
والعلوية بينزلها لك، يقول لك اتكل على الله كده، ويخلي لك حوالي من 12 ل 14 ايه سنيبلة فقط. دول يا باشا اللي هتعمل عليهم ايه الترقيع. ويقوم لك كمان شايل لك الازهار الطرفية ويخلي لك الزهرتين القاعدتين، دول بقى اللي تعمل عليهم عملية الخصم. تمام. وبتكون تصل نسبة الازهار دي في الاخر ل 24-28 زهرة فقط هي اللي موجود في السنيبلات. ودي بنسبة ايه في السنيبلات من الازهار يعني بنسبة 15 إلى 20%. يعني بص تخيل في الاخر انت صفت معاك يا 15 ل 20% من نسبة الازهار كلها. ولكن دي طبعا عشان ايه نسهل معاها حبوب الهجينة. تمام. طيب برضو كان السؤال بيقول لك عرف الطرق الخاصي، فانت تعالى الخاص الجماعي. برضو احنا لسه ماشيين فيه. الخاص الجماعي انا بتخلص من حبوب اللقاح في الزهرة او النونة كلها مرة واحدة لمين جوف دفعة واحدة، وبقتل الحبوب دي بإحدى الوسائل مع عدم الإضرار بأعضاء التأنيث في الزهرة. طيب بشكل ايه؟ قال لك انت عندك مثلا لو انت عندك خصوبة دلوقتي تمام، وانا عايز اقتل حبوب اللقاح تمام، او استعمل طريقة ان انا اتخلص بيها من حبوب اللقاح او الموتق دون الإضرار. قال لك دون الإضرار ايه بالأعضاء التأنيث. فانت مثلا بتعمل ايه؟ بترفع درجة الحرارة تمام، او باستخدام الماء الساخن، او بتخفض الحرارة باستعمال الماء البارد. واحد يقول لك لما كده هيأثر على ايه؟ أعضاء التأنيث، ده كده هيأثر على المتاع. اقول لك لا، ما هي الطريقة دي هم مجربين ان درجة حرارة معينة او عند خفض او ارتفاع هيأثر بس على ايه؟ هيأثر على المنتج ومش هيأثر على المتاع بأي شيء. تمام؟ جميل أوي. قال لك أو تستخدم مثلا الكحول الإيثيلي بتركيز 57%، ده بيكون قاتل لحبوب اللقاح، وبرضه التركيز ده مهم جدا جدا. تمام؟ كان السؤال بيقول لك إيه العيوب يعني اللي تخص الخاص الجامعي. هنقول المميزات وتعالى نقول العيوب. معلش بس لفة كده. تعالى نتابع كده نقول أهم مميزات طرق الخاص الجامعي. بالعقل كده الخاص الجامعي ده هل هيعمل اضرار بالاجزاء الخارجيه للظهر؟ لا، مش هيعمل اضرار، انا مش هاجي اصلا جنب الظهر. وكمان ان هو الخاص اليدوي بيبقى صعب، هو سهل، وكمان هيبقى بيتم بسرعه كبيره. تمام. والحبوب او البذور الهجينه اللي جايه منه هتكون قال لك نسبه الانتاج بتاعها تكون مرتفعه. تمام. طبعا بالنسبه للخاص اليدوي. تعالى بقى نتكلم على العيوب. العيوب هو يا باشا ان هيحصل حبوب غير هجينة. ليه؟ لان في حبوب لقاح ما ماتتش. طب ازاي تتغلب عليها؟ هتغلب عليها بان انا استعمل نباتات ام واب مختلفين في صفة وراثية بسيطة، تكون بسيطة التوريث وسهلة الملاحظة. بسيطة التوريث وسهلة الملاحظة حيث ان تكون الام بتحمل الصفة المتنحية والاب بتحمل الصفة السائلة. يعني مثلا لو الام اسمور والاب عندك ايه كابتن ايه كابتن تمام، ودي الصفة السائدة او ايه كابتن اسمه، ففي كلا الحالتين هيكون الصفة السائدة للأب. مثلا لو كان لون أصفر، لو كان اللون الأصفر والأم كانت اللون الأبيض، فأنا هستبعد أي نباتات جاية من اللون الأبيض لأن أنا عارف إن هي كده هجينة، وهاخد نباتات اللي جاية من اللون الأصفر، وكده أنا اتغلبت يا باشا على المشكلة. تمام. تعالى نشوف باقي الأسئلة بتقول إيه. بيقول لك اذكر أهم أسباب ظاهرة العقم الذكري. طيب أهم أسباب احنا خرجنا كده. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أهم أسباب ظاهرة العقم الذكري بيرجع ل3 حاجات، 3 أشياء. لا عايزين نظبط مونتاج يا اسطى، عايزين نقطع حاجات كتير كده. الصراحة كل واحد تعبان أوي، فرب بس البتاع ده يطلع حلو في الآخر. ده بتحصل. طيب من الأسباب بقى اللي بتؤدي للعقم الذكري كذا حاجة. عندك ظاهرة عدم التوافق الجنسي الذاتي الكلي، دي ملهاش دعوة بالعقم الذكري خالص، دي احنا فاهمين. طيب واحد يقول لك يا محمود طب هو في العقم الذكري وعدم التوافق الجنسي الذاتي يلزم إجراء عملية الخصي؟ لأ، ودي هقول لك ميزتها بعد 2 سنين من دلوقتي.
طيب تعال نكمل. بيقول لك ايه بقى؟ بيقول لك يرجع ظاهرة عقم الذكري لكذا حاجة. أول حاجة إن التغير ده أو يكون السبب ده هو إيه؟ عقم ذكري عاملي. طيب واحد يقول لك طب هو ليه يكون عقم ذكري عاملي؟ قال لك يكون عقم ذكري عاملي لو راجع لعوامل وراثية. ممكن يكون عقم ذكري سيتوبلازمي. لو هو عقم ذكري سيتوبلازمي مش محتاج أقول لك بقى راجع ليه؟ للسيتوبلازم. طيب المحاصيل دي كويسة جدا، أنا هقدر أستخدمها في عملية إيه؟ التلقيح. بدل بقى بعمل لي خصي بقى وأكلف نفسي، لا ده أنا هقدر أعمل لها إيه؟ تلقيح. جميل أوي. عندك إيه؟ أعتقد إن كده أهم الحاجات. لازم تعرف برضو إن عندك في حالة الدورة الشامية ليها سلالات عقم ذكري عاملي نفس المحصول. ولازم تعرف إن ظاهرة العقم الذكري العاملي الأنواع اللي فيها من سلالات إيه؟ سلالات الشعير. طب السيتوبلازم دول رفيع وبصر وبنجر إيه؟ السكر. تمام؟ طب الذكري السيتوبلازم لسلالات أخرى بيها عقم ذكري عاملي في نفس المحصول هو إيه؟ دول الشامية بيها عقم ذكري عاملي. في طبعا عوامل تقدر إن هي تعمل إعادة الخصوبة. تمام؟ في تلك المحاصيل ممكن تستخدم طريقة قلنا الحكم الذكري إن أنا إيه؟ هي أقل في التكليف عندي، وأقدر أعمل بيها عملية غصي وإنتاجي تساوي إن أنا مش هضطر أعمل عملية غصي. مش هضطر أعمل عملية غصي، فأنا هعمل تعجين على طول. طيب طبعا أنسب وقت لإجراء عملية خاص بيفضل دايما في الوقت اللي لازم يكون فيه حبوب اللقاح منتشرة في الجو، منعا لحدوث خلط بحبوب لقاح غير. جميل أوي. احنا كده خلاص يعتبر كده داخلين على السكشن الرابع، وده آخر سكشن وآخر الأسئلة عندك كده في جزء التربية. وهننتقل بمشيئة الله تعالى لجزء الأسئلة. طبعا احنا مقسمين السكشن أسئلة، مقسمين السكشن إيه؟ الأسئلة برضه، يعني تخيل مقسمين السكشن أسئلة. في أسئلة بنحلها لأسئلة كده. الأسئلة المقالية يعتبر احنا يعني حليناها، احنا حليناها بالاشتمال اللي احنا خدناه بالسكشن من أسئلة أفكار رئيسية خصوصية. قدرنا بقى إن الواحد إيه يتشفي إن شاء الله يعني من دور البرد ده. دور برد صعب شديد شوية يعني، بس الحمد لله. طيب أهم عملية التلقيح الصناعي. واحد يقول لك إيه أهمية التلقيح الصناعي؟ فبدأ برضه نفس الكلام. إيه الأهمية؟ الأهمية بدأت لك برضه بالأهمية. الأهمية التلقيح الصناعي. دلوقتي أنت عندك حبوب لقاح، تمام؟ عندك حبوب لقاح. الحبوب اللقاح دي حبوب لقاح ايه؟ بتاعتك، يعني ايه؟ مرغوبة. خلاص؟ سواء كانت انت بتعمل تهجين، سواء كان التلقيح ده ذاتي. انا عايز حبوب اللقاح دي بس هي اللي يحصل لها تلقيح، اللي تعمل تلقيح، يعني مش عايز حبوب لقاح غريبة. فبيتدخل مثلا بيعمل تلقيح صناعي، ان هو هدفه حاجتين: لا اما يخلي هو يجيب حبوب اللقاح من عنده ويعمل تهجين، لا اما يخلي النبات يعمل تلقيح ذاتي بس بحبوب اللقاح بتاعته، ما يخشش حبوب لقاح ايه غريبة. دي اهمية التلقيح الصناعي. الكلام ده برضه موجود يعني ومكتوب، ولكن احنا قلنا بس نديكي المعلومة بشكل اشمل ومختصر. ازاي تعمل اجراء التلقيح الصناعي؟ قال لك ازاي تعمل التلقيح الصناعي. احنا قلنا باكتر من طرق، يعني مثلا في وسائل او وسيط زي الحشرات بيدعم التلقيح الصناعي. التلقيح الصناعي بتعمله كمان ان انت بتحمي الزهرة، حفاظ على الزهرة، حماية الازهار اللي احنا خدناها دي. تمام؟ ممكن في حاجات تتطلب خصي وفي حاجات ما تتطلبش خصي على حسب بقى العامل. لو هو عنده حكم ذكي الهووي او عدم التوافق الذاتي فانت ما تعملش خصي اصلا. او احنا وهل يلزم تلقيح الصناعي خاص يظهر؟ والله لا، على حسب النوع المحسوب هيلزم ولا لا. طيب دي من اهم المعلومات اللي تخصه. تعالى كده نشوف لو في معلومة زايدة ولا حاجة تقولها. مفيش معلومة يبقى بارك الله فيما رزق، يا رب بارك لنا فيما رزق. يابا نفس الكلام نفس الكلام. طيب عندك بس عايز اقول لك معلومة مهمة برضو، الحاجات دي تقدر ان انت تقراها يعني، تفاصيل برضو مهمة يعني عشان احنا
المراجعة دي اسمها الخلاصة اللي بتلخص لك الدنيا ولا تذكر التفاصيل، ولكن جايبة بشكل شبه. سواء ان انت كنت مذاكر او مش مذاكر، فانت بإذن الله اكيد ان شاء الله مستفاد. حبوب اللقاح تخلي بالك ان هي تحفظ على درجة حرارة من 15 درجة مئوية لمدة من اسبوعين ل4 اسابيع. دي من الحاجات المهمة اللي عايزين نتكلم. طيب بإذن الله تعالى يا شباب كده احنا الحمد لله خلصنا ما يخص السكشن الرابع، وده كده جزء التربية. استراحة كده، وبإذن الله تعالى هنتكلم على الأسئلة اللي تخص جزء التربية. خد لك 5 كده وتعالى. تعالى يا شباب نكمل آخر جزء الأسئلة وجزء التربية إن شاء الله. السؤال الأول بيقول لك إيه؟ يعتبر علم تربية النبات علم تطبيقي، يعني تطبيقي عملي، يعني يبحث في كيفية نشوء وتطور نباتات المحاصيل نشوءا مثيرا وفقا لرغبات وحاجات الإنسان. طبعا يبقى صح، علم النبات بيعمل كده فعلا. كلمك على نمو نباتات المحاصيل وبداية نشأتها، وبيعمل الكلام ده بشكل تطبيقي. تختلف طريقة التحكم في تلقيح نباتات المحاصيل حسب طبيعة المحصول، إن كان خط الإقصاء في الطبيعة عن ذاتي. أيوة إحنا قلنا طرق التحكم. أول حاجة تشوف طريقة أو التلقيح السائل. لا يهتم مربي النباتات بميكانيكيات حدوث التلقيح عند عمل تلقيح خلط صناعي بين النباتات. ازاي؟ لازم يهتم بميكانيكيات حدوث التلقيح. غلط طبعا. تمام. ان انت عندك هنا قلنا ميكانيكيات حدوث التلقيح هو الوسيله المتبعه وطريقه انتقال حبوب اللقاح. تمام. وتركيب الزهر، كل الكلام ده ان هو بيعمل تلقيح خلط صناعي، ده لازم يكون مراعي بيه. يؤثر حجم حبوب اللقاح، قلنا فعلا على التلقيح الصناعي. ايوه فعلا يؤثر، اذا كان كبير ولا صغير. تختلف طرق حمايه الازهار من المناطق الاخرى حسب الظروف البيئيه. ايوه فعلا. تمام. نكمل. اذكر اهم الوسائل المتبعه في حمايه الازهار من حبوب اللقاح. دي بقى انت هتقول له من اول التجهيز اللي احنا قلناهم، يعني طبعا احنا جاوبنا على السؤال ده. هتقول له تركز بس عندك على التجهيز والعزل، تعرف الاثنين وتذكر الامثله ليهم. ايه اسباب اختلاف الوسائل المتبعه في حمايه الازهار؟ هتقول له ايه؟ الاختلاف حجم حبوب اللقاح، واختلاف نوع المحصول، واختلاف الظروف البيئيه. المعلومات التي يجب ان يكون مربي النبات عامل بها، وطبعا احنا جاوبنا السؤال ده. تمام. تعال نكمل. يلجأ مربي النبات تمام التهجين للحصول على تركيب وسائل جديدة تجمع أكبر قدر من صفات الوسائل المطلوبة فعلا. ده أول سؤال أصلا احنا قلناه، يعني الأسئلة بتتكرر في أكتر من حاجة. السؤالات ليه؟ والمعلومة، يعني أهم حاجة المعلومة اتكررت معاها أكتر من 3 مرات بأكتر من 3 صيغ. أنت عايز إيه تاني؟ في حالة النباتات اللي بتكون ليها غذاء وحيدة الجنس فإنهم من ضروري إجراء عملية الخصي بعدة طرق. كده عشان شايف يمكن إجراء عملية الخصي بعدة طرق حسب نوع المحصول. أيوة. يتم خصي الأزهار قبل نضج النتوج. تمام. خصي الأزهار قبل نضج النتوج. أيوة فعلا، براعي إن حبوب اللقاح متكونش منتزع في الوقت ده. يحدث الخصي الجماعي أضرار بالأجزاء الخارجية للأزهار مقارنة بالخصي اليدوي. لا، الخصي الجماعي ما بيعملش كده، مش بيجاوبه كده خالص. ده راجل محترم يعني. يعاب على طريقة الخص الجماعي اللي هو تتكون نسبة من الحبوب غير هجينة. أيوة فعلا صح. لا يحتاج التلقيح الزيت الصناعي في النباتات دول شبه سوى تكييس السنبلة فقط. أحيانا لاستخدام حشرات كوسيلة التلقيح الزيتي بين أزهار النبات الواحد. قال لك فعلا صح. يستخدم التلقيح الزيتي الصناعي في وصول حشرات في النباتات بها اختلاف في موعد رد أعضاء التسكير والتأنيث على نفس الزهرة. أيوة هو بيعمل كده. طب ليه؟ عشان إن أنا أزود وأسرع من عملية التلقيح. يمكن تلقيح عدد من الأزهار على النبات الأم في وقت واحد باستخدام عقارات صغيرة تعرف بعقارات اللقاح. فعلا ممكن أعمل حاجة زي كده. حتى المحاصيل بيها ظاهرة العدد هو بزيادة مع وجود نهرات بين العديد من الأزهار الصغيرة يستخدم الحشرات في التلقيح. فعلا إن دي عوائق بالنسبة لي. طيب السؤال قلت لك خلي بالك مهم منه. حبوب اللقاح توجد في الثلاجة على بحفظها يعني الثلاجة على درجة من 15 درجة مئوية من أسبوعين ل4 أسابيع. قال لك صح. يتم تطوير بعض النباتات بقطع قمم النبيع لغرض إن أنا أقلل من فترة النمو الخضري. دي برضه الإجابة هتبقى إيه؟ الإجابة هتبقى صح.
موجود السؤال ده في الكتاب. يجب مراعاة أنسب الأوقات خلال النهار لإجراء عملية ترقيع حسب المحصول عشان أحصل على أكبر إنتاجية من الجزئية الهجينة. طبعا برضو الإجابة هتبقى صح. السؤالين الأساسية المقارنة يعتبر إحنا كلنا جاوبنا عليها في في السكشن. وفي الآخر نوصل للختام. أتمنى إن شاء الله الخلاصة دي تكون مفيدة، حاجة كده جمعت لك الدنيا. متنساش من دعوتك، يعني دعوة حلوة كده، سيب لنا في الكومنت دعوة حلوة إن شاء الله يعني. وفي الآخر سبحانك اللهم وبحمدك أستغفرك وأتوب إليك، أشهد أن لا إله إلا أنت، والسلام عليكم.